J'ouvre un petit peu la fenêtre. Chaud. Ah, ça fait du bien de l'air. Ok. Oui, هذا هو نحوس عليه هو هنا. Coucou, مساء الخير. مساء الخير، مساء النور. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. سلام حسني، توحشنا. Coucou حسني، السلام عليكم، bonsoir. ايمان، اهلين وسهلين فينك. Coucou حبيبتي، موجودة الحبيبة. نسيم واش الاخت؟ سلام نسيم بيجي، c'est ça بيجي شواه. السلام عليكم، مساء الخير ولا صباح الخير؟ الخير ولا صباح الخير؟ زاوي ma belle، coucou زاوي. اليلو جارتي، coucou اليلو. حسني Oran, mais je suis là. هذه غايبة، je suis ici, t'inquiète، راني هنا. نسيم ريحتي شوية؟ بحال البارح كنتي مريضه. Non, ça va mieux aujourd'hui, ça va beaucoup mieux. مشيت aujourd'hui, normalement كانت عندي العملية اليوم الصباح، mais كي شافتني الدكتورة شافتني très très faible, très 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 fatiguée، قالت لي non، قالت لي ما غاديش نديروها اليوم. قالت لي، عطاتني موعد، قالت لي خلي حتى ال mois de septembre، الا كنتي ترجعي ل mois de septembre الا قد تكوني مريحه وتكوني يعني تكوني غاية، parce que là j'étais fatiguée والله. الي وين راكي رايحة؟ وراني رايحه، راني في داري خويا، هاني نطبق في الكسوة، ما راكش تشوف؟ راني في chambre تي، ها شوف المطرح تاعي ورايا. السلام عليكم. Qu'est-ce qu'il a dit؟ بارطاجونا شوية شاشة البنات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام اخي، سمحوا لي على اللبسه parce qu'il fait trop chaud، سخانه عندنا ما نقول لكمش، راه عندنا النار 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 تاع بصح. راكي شابه، شكرا اليلو، ربي يخليك، ميرسي. دوشت، شوفوا رقدت الصباح، رقدت في السبيطار. خلي حتى يتلموا كاع البنات نحكي لكم شاصره. من اي ولاية؟ Oui، من ولاية تيبازا. Coucou ناس تيبازا، ما نعرفش تيبازا جاية في vers Alger, tout ça, non؟ توحشناك، je suis là، توحشك خير والبركة. قلت لكم الصباح مشيت l'hôpital باش يديروا لي العملية، كي شافتني الطبيبة قالت لي non، قالت لي non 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 madame، قالت لي راكي fatiguée وكلشي، قالت لي لا ما بغاتش. اي خير رقدت تما عندهم خاطرش كليت الدواء، رقدت عندهم في السبيطار، ارتاحيت شوية، ريحت، après دخلت للدار تاعي، après رقدت toute l'après-midi وانا راقده. مرحبا بك في ولاية تيبازا، شكرا اخي، ربي يخليك. Les hommes, merci les hommes. ما تطلع عندي لا. Alors qu'est-ce qu'il a dit؟ استناو parce que غادي الانتقادات تهبلوني، زعما ما شفتيش التعليق تاعي. سيف، excuse-moi سيف، اسمح لي، désolé خويا، والله je l'ai pas vu، اسمح لي، je suis désolée، والله لا اسمح لي خويا، ما شفتوش، والله ما شفتو. قول غير عورة ما شفتش، شفت التعليق تاعك وصاي، اسمح لي خويا، désolée. Parfois ما نشوفش كلشي، على بالكم كاين تعليقات ما يطلعوش عندي. ايمن محلى ومحلى ستيلك، شكرا ايمن، ربي يخليك، ميرسي. Donc تجيو صحاب الانتقادات يقولوا لك لابسه هاك ولا راكي واش راكي دايرة و patati patata، toujours la même هضره، alors que انا ما نلبس هكا، صاي راهي سخانه، تقول نلبس غير تقول ما نلبس والو، tellement راهي سخانه عندنا في Paris، fait trop chaud, fait très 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 chaud à Paris. Alors qu'est-ce qu'il a dit نسيم؟ وربي يشافيك اختي، ان شاء الله فيها خير. شكرا نسيم، امين ان شاء الله، من فمك ربي يا خويا، تقولي غير بالشفاء برك. Non، انا درت العقل، ما على باليش، انا هذا هو اللي راه هامني برك، غير هذا دوك يزيل عليا الدنيا وما فيها. هذه c'est pas grave، تعيا تعيا ونقلعها، ما نقلعهاش aujourd'hui نقلعها demain، ما نقلعهاش demain نقلعها après-demain، المهم قلعتها وربي كبير. Sauf que كي شافوني عيانه وراني قلت لكم راني ندير les antibiotiques على هادو، فهمت، على ذراعي اللي راه ضارني. شوفوا دراعي، هنا ابيض، هنا bronzé. كي شافتني طبيبه وكلشي عيانه وكلشي وندير les antibiotiques وكاع، قالت لي non، قالت لي لا، قالت لي خاطرش نحل اللحم ونحفر في العظم الداخل ونحل. ستهم موجدين لي la salle تاع، كي شفت هذيك la salle جيت بغيت نتغاش. هذيك la salle تاع l'opération كي شفتها، ça y est، موجدين الدنيا والحالة ولا مقاس، ça me dégoûte والله العظيم. رضا راكي تاني؟ رضا، اللي ما تروحش غادي تشوف لك حاجة ديرها على روحك. راجلك، راجلي انت، راجلي انت، تلحق راجلي رضا. جاك خسارة في كلمة رضا، parce que رضا معناتها كلمة مشابه، ما تجيش عليك كلمة رضا. ما تروحش تشوف وحده قدك حامبوك، ما تروحش تشوف وحده كيفك، وحده قليطه كيفك، باين عليك قليط. الانتقادات تاعكم صاي ما غاديش répondre عليها. جا انا هاد الهضرة تاعك اصلا ما نعرفش نقراها اصلا. الكتبة تاعكم الكتبة تاع les blédards يسموها، على بالك هذيك الكتبة كيقولوا حنا الكتبة تاع les blédards، تاع القلاليط اللي كتبوا راكي بالفرنسي. كتب en arabe، كتب en arabe، je te comprends، mais là je comprends pas. روح شوف وحده كيما انت، روح شوف وحده كيفك، ما غاديش répondre عليك. صحتك عمري، تدوش سيفي؟ سلمك، tous les jours ندوش، انا يوميا ندوش. هذا نقول لك، هذا اللي يدير كيما هكا، اللي يديروا الانتقادات، تسيبهم تهضروا كاع، تسب déjà، تسب نجي قلبك، تسب سنانك طايحين، تسب فمك خامج، يعني من فمك خامج تجي تخمج الحاله، تجي تخمجها في فيسبوك، تروح تخمجها في سناب، تروح تخمجها في، tellement عقلية تاعك pourrie، عقليتكم pourrie y a des gens، ماشي كاع، عقلية تاعكم pourrie. انا شوف سناني، ها ها، الحمد لله، سناني نقايه بيضين، فمي نقي، مدوشه يوميا، نقية، قابضه داري قابضه، الحمد لله. راجلك ما راجل، ايش يهمكم نتوما؟ شي يهمكم؟ يهمكم دوك الصوالح الخايبين، الصوالح اللي ماشي ملاح. ما تهمكمش حاجة مليحه، حاجة جديده، وحده قاريه، وحده مثقفه. Non non non، déjà نتوما غيارين، الناس توما. انا ما نهضر كاع مع غيارين، غير تاكل فيكم راجل وغيار. ما طرتلكش، كنت طرتلك غادي غدا تقولي نتزوج بك. مؤمن مجاهد روعه انت، شكرا مؤمن. اشوف الاحترام والادب، انا شوفوا اللي répond عليا بادب واحترام ن répond عليه بادب واحترام، بصح اللي يلعبها فيها رجله، c'est pas la peine تجي دير الرجله تاعك معايا هنا، خاطرش انا نعرفكم كي دايرين. يعني اللي خلينا نشوفوا تاع اختك ايمن، استنى نبلوكيك ونوريك bloque، voilà، هكا كي نبلوكي ما كاع نهضر معاهم. بومدين ربي معاك، شكرا. سلام بومدين، ça va خويا؟ والله العظيم c'est عندهم واحد الهضره، عندكم واحد الهضرة خايبة كيما انفسكم. النفس الخايبة تجيب غير الهضرة الخايبه، النفس المؤمنة الملخره تجيب غير الهضرة الشابه. استنى احمد، خاضع لامك يا ابن الحرام انت. شنو تبغى تقول بهذا الكلام؟ دقيقة بس، اعطيك بس دقيقة يا ابن الكلب، خرا عليك تفو. استنى دقيقة بس، اسمها bloque. احمد حلمي، سموك احمد حلمي. بقالي غير تاع مصر وكاع يجوا يجروا لهنا يدوروا بيا انا، هذا ما بقالي والله العظيم مع ولاد بلادي وما سلكتش. واش راكي؟ ça va زين؟ ça va تو ابو مدينة غاية خويا؟ والله غير مع les Algériens ما سلكتش. سيف لا لا، السلام عليكم، راني جيت، ها توحشتك. Coucou توفيق، ça va خويا؟ Alors les messages تاعكم نقول لكم غير ديروهم في parce que je réponds pas. نينا toujours classe صاحبي. اني سيدو، coucou سيدو، ça va خويا؟ ميرسي حبيبي، ميرسي خويا، c'est gentil، c'est gentil، c'est gentil الزين. سلام اختي، سلام رفيق، ça va خويا؟ شوف اللي يدخلوا بادب toujours انا répondre عليه بالادب والاحترام. نتوما علاه نتوما زعما ما راكوش تشوفوا زعما؟ Attends attends attends، نقول لكم حاجه، attends attends attendez، je vais vous dire une chose. Moi je suis en France، راني نلبس هكا، je suis en France، d'accord؟ Et ça fait des années راني في فرنسا، ما جيتش البارح ولا جيت صغيره، كبرت هنا، قريت هنا. ما تشوفينيش نقرا عربية صاي ولا نعرف نهضر عربية صاي، زعما انا قليطيه كيما نتوما. اما في البلدان العربية ما كنتش تخرجوا تشوفوا البنات لابسين هكا حنبوكم. قولوا لي في الجزائر ما كاينش لابسه هكا؟ تروح Alger كاع لابسين هاك، ضاربين mini-jupe، في وهران نفس الشيء. مالكم مالكم؟ هادو اللي يديروا les messages تاع الانتقادات، هادو غير صحاب الدواوير. نتوما ماشي شايفين، تشوفوا وحده بحالي صاي ما تقدش. ما ديريش عليهم رفيق، والله غير c'est trop رفيق خويا، واحد العقليه. اسكندر، مساء الخير يا وجه الخير. مساء النور اخي. كاملاك نينا اختي، خويا راح بيطلع للخارج، شحال من مرة دار فيزا وما عطاوهاش. عطينا كاش حل. واش من حل نعطي لك حبيبتي؟ انا نفضل الناس اللي تجي. تجيب الفيزا احسن له، يجيب الفيزا. اما الصوالح الاخرين ما نقدرش نهضر déjà الهضرة في الفيسبوك، وما نقدر نقول حتى لواحد لا حرق. هادو الصوالح كاع ما نهضرش فيهم انا، خاطرش ماشي ملاح اصلا، ماشي ملاح اصلا الحرقه. وكاع الا عنده وين يمشي، الا عنده وين يجي، OK يقدر يجي. بحال يجي يرقد في الزنق. كنت لكم les lives برا وراهم يرقدوا في الزناقي وراهم يخونوا وراهم دايرين المشاكل، ما تامنوش عقولكم. جا البارح لو البارح ولا البارح كاع هزوهم في نيس. النيس داروا عليهم حمله، اللي ما عندوش كواغط كاع هزوه. البارح ولا البارح كاع هزوهم، وقال لك avec les lois اللي راهم رايحين جدد كاع غادي يهزوهم. فابريس الناس ما يحبوش واحد صريح، كامل منافقين الا من رحم ربك. تهلاي في روحك. شكرا فابريس خويا. Non، هما يوروا، هما يبغوا لي توري لهم، اللي تهبط لهم وتوري لهم، كيما كارولين المعزه هذيك اللي تهبط هكا وتوري لهم، كاع ينتقدوها، بصح يدخلوا عندها يموتوا عليها، يتفرجوا فيها راكده راكده تخرا تحزق حاجة قاعدين، راكده تحزق طز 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 طز، حاجة وحش قاعدين، سمحوا لي، طز تش طز تش. ايوا نتوما تفرجوا عليها كي عقاقين، عقاقين من الاخر، عقاقين من الاخر، c'est tout. Moi, tout ce que je peux dire، انا je dis rien du tout. انايا كاع شوفوا les messages à partir d'aujourd'hui، les messages négatifs هذوك تاعكم، ال messages تاع خلوطه ما نقراهمش خلاص. بومدين ما ترضيش عباد، رضي ربي سبحانه. Exactement، الله يهديني. Comment ça s'appelle بومدين، ربي يهديني وصاي. فاخي راني في بيتي، راني في داري، راني في بيتي. انا j'ai l'habitude نلبس هكا، زعما ماشي question تاع من moi، انا موالفه نلبس هكا خويا، c'est لبستي. كاش tu veux que je te dise quoi؟ موالف نلبس القصير، نلبس les shorts في الصيف، نلبس les débardeurs، نلبس ال coupé فوق السرة، عندي piercing في كرشي نوريه، نروح للبحر نلبس maillot de bain. هذه حياتي. شو غادي نقول لكم؟ قولوا لي الله يهديك، mais تجي باش laisse tomber، والله انا je m'en fiche. شكرا حبيبتي. وين تجي للبلاد؟ l'Algérie ما نجيش pour l'instant là. Le 16 juillet ان شاء الله الا كتب ربي، راني نستنى فيها، راني ماشية للمغرب. Je vais aller au Maroc ان شاء الله. Après je rentre من ال Maroc، je vais aller en Algérie ان شاء الله، parce que عندي 7 سنين ولا 8 ما تجيش l'Algérie، بزاف. قلت لكم انا في 10 سنين l'Algérie نمشي une fois، في 10 ans، 10 ans، 15 ans نروح une fois vite في 15 يوم، histoire نشوف شوية البلاد ونرجع، c'est tout. احمد ياسين، السلام عليكم. السلام اخي. لا لا رفيقها، اضحك رفيق، اضحك حمبوك، اضحك خويا. Écoute pas les gens، ils sont malades. Exactement خويا طيب، طيب toujours تدخل عندي بكل احترام. واه خويا طيب، انت عايش في فرنسا، راك تشوف الناس كيفاش تلبس، راك تخرجي تشوف قاوريات، قاوريات راهم كاع بالشورت، راهم كاع لابسه ال maillot de bain، قاعدة في ال parc برا، normal. حنا عندنا ما عندناش العقليه، بصح هادو اللي يديروا les commentaires كيما هكا صحاب الدواوير، فهمتوا؟ ماشي صحاب وهران وكاع صحاب Alger ouvert وكاع، non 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 non، صحاب الدواره كاع تحت كاش حيط، ولا un petit تاع 15، 15 سنة كاع تحت كاش حيط، خاطرش مقيل والسخانه والقايله. حي القايله، راه الصهد عندكم. اي قاعد كاش تحت كاش حيط هكا وراه هكا ي commenter: وري لي، ديري لي. انا على حتى نجي نوري لك انت؟ عندي اللي نبغيه، غير c'est pas la peine. زهير، سلام نينا، توحشتك. Coucou زهير. زهير يدخل عندي يوميا بكل ادب واحترام. نحبك زهير والله خويا، مرحبا بك. هادو حبايب قلبي يدخلوا عندي كل يوم، والله العظيم غير نحترمهم. شوفوا، اللي يحترمني نحترمه، اللي ما يحترمنيش غير c'est pas la peine يجي عندي. بصح راكي لابسه normal. Non، هما même اللي راهم يديروا ال live تاع بلادهم يلبسوا اكثر مني. شوفوا، ما عندي tatouage، عندي هذيك في élégance، عندها ال tatouage، عندها توري هاك، عندها توري هاك، دايرين tatouage ات. انا شوفوا، ما عندي tatouage، ما عندي، عندي غير les piercings. انا نموت على les piercings، هذا ما عندي. زينو، bonsoir. Coucou زينو، سلام. انا نبغي غير les piercings برك، ما نبغي والو. انت عفوية على بها ينتقدوك. واه خاطر نقول لك صابوني كاملك، صابوني بلي كي ينتقدوني نسنيرفا. كل ما ينتقدوني نتنرفا، هما يبغوا سير. شفت كيفاش؟ كل ما ينتقدوني انا نتنرفا، يبغوا نطيح لهم. رفيق، والله يا اختي كريمة انا نسكن في دوار بصح نحترم ونقدر. شكرا رفيق. ماشي كاع صحاب الدواوير خويا، بصح سمحوا لي، ولكن هذوك اللي كي نقول صحاب الدواوير زعما c'est une façon de parler، تشوفوا هذوك اللي مش عارفه عندهم واحد العقليه، je sais pas، مازالوا عندهم. OK، شوفوا، الشعب الجزائري toujours عنده الحرمة تاعو، c'est très très bien، moi j'aime bien. بصح كيفاش نقول لك؟ OK، قولي ربي يهديك، قولي يا اختي اتقي الله، بصح باش تخرج طيح لي. شفتوا الكلام اللي يقولوه؟ الله يهديهم وخلاص. Attends mes chéries d'amour. نجوى، coucou ma chérie، coucou بلال. Ça va نجوى؟ الرجال ماشي هكا. واه، الراجل ماشي كيما هكا، الراجل اللي راجل ماشي كيما هكا. هما قلت لكم كاينين هادو، مش عارفه انا من يخرجوا، je sais pas، عقليتهم كيما هكا، يبغوا يطيحوا. صح، ادعي لي بالهدايه، قولي ربي يهديك، قولي اختي ستري روحك، قولي روحي لبسي حاجه. ولا غير نص نص، انا نروح نلبس normal عادي، بصح ما تجيش تقول لبسه سخانه اللي عندنا. سكتوا برك. عاد بغيت نلبس لكم ال maillot de bain ونقول لكم شوفوا la taille كيما كارولين القرده هذيك، تجي تشوفوا، تدخلوا عندها وتشوفوا la taille تاعها، بالالاف يتفرجوا عليك. تحسق عليكم انتم قاعدين تفرجوا، حاجة قاعدين ها تش طز تش طز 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 طز، هي ونوال يوكي طز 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 عليكم في الليل. هي طالقه live ومطالقه في مطرحه ولا هكذا، وانتم تفرجوا شكاك ما يتفرجوا. تعرفوا تشكموا. نينا زيتوني، coucou نينا، coucou ma chérie، ça va حبيبتي؟ J'ai partagé، merci ma chérie، ربي يخليك. بارطاجونا البنات شوية شاشره. Alors زينو ما ديري حلا حتى واحد. Exactement، انا je m'en fiche، j'en ai rien à foutre. مو يعطيني نشرب، انا نقول لكم تغيظني غير اللي يعطيني نشرب وداك اللي يعطيني ناكل. تغيظني داك اللي يبغيني، داك اللي يبغيني ويحوس عليا ويخسر عليا. كيما اليوم عرفت بلي بزاف ناس تبغيني، داروا لي les commentaires، بعثوا لي les messages على العملية تاعي. هادو الناس تغيظني منهم. اما انسان ما على بالو بيا، محط معايا، يدخل غير باش ينتقدني، هذه هي. كما قال لك يا بابا، ها toujours بابا كي ندير حاجة يقول لي حشيلي حشيلي. هذه هي، شنو انا فطخ. مهرة، coucou ma chérie، كي راكي خايتي؟ كي راكي؟ من لاغوب ما بنتيش يا حبيبتي. نموت على هضرتك، نبغيكي تهضري، نبغيك مهرة كي تهضري حبيبتي، نموت، تعجبني l'accent تاعك. كون غير جيت نهضر كيفك، باش حنا نهضروا الغرب ماشي كيف كيف. Ça va حبيبتي؟ ارواحي الوهران تشوفي العجب. واه، بومدين وهران، ايه وهران وهران رحتي خساره. قلت حاجه، وهران نهار اللي مشيت عندها 6 سنين ولا 7، مشيت هي كريت في العيون. على بالكم الدوسيات، على بالكم ال dépôt تاع الشراب. مرا داخله ال dépôt تاع الشراب normal، مرا داخله ال dépôt تاع الشراب. ايوا ما نقولكمش على les boîtes de nuit، على كباريات كباريات، اوي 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 اي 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 اي، الكباريات ما نهضرلكمش، ما نهضرلكمش، ما نهضرلكمش، ما نهضرلكمش. كباري حتى لهنا، وغير خنز وغير الزبل وغير مش عارفه يديروا مع بعضهم. اخ، moi j'aime pas، ماشي style تاعي. ايوا وتجي درك كي تجي شافني انا غير بال débardeur. بعدا انا مانيش عايشه في كباري خويا، خاطيني déjà، ما نبغيش كاع هذيك الكباريات والتمسخيرات، كاع ما نبغيهمش déjà. Voilà، كي كنت صغيرة كنت نروح les boîtes de nuit تاع القور، نروح لبلاصه endroit وين نقعد نشرب ناكل، OK. بصح الكباريات و dépôt تاع الشراب، احي. Je suis live. هيا ال dépôt تاع الشراب، تعرفوا ال dépôt تاع الشراب فيه رجال، مرات تدخل normal. انا خلعوني، كنت كاريه غير حد وحده كسام واحد dépôt تاع الشراب تاع العيون، كنت غير كاريه حد في l'hôtel تما. اختي انا خلعت حد la plage ايضا هذيك ولا كيسموها. انا هذا دار هنا، كي نهبط من l'hôtel تحت، من الفوق لتحت، هذا دار هنا كيشوف البنات كيفاش يشوفوا les soirées غير transparent والدنيا و les faux ongles و les tatouages وهادي. انا ما نبانش كاع قدامهم، انا ما نبانش قدامهم. هي ما كان تروح، بغيت تحلب، روح تحلب في وهران، ما تجيش تدور بيا انا، ما تخرج كاع live تاعي. روح تحلب لك في وهران، ضرب لك تحليبه شابه ورجع. وليد، مرحبا، اهلا وسهلا. محمد برتات، je sais pas où t'as fait copier coller هذيك l'histoire تاع SDF مع SDF. اخويا ما رانيش نشوف les commentaires. وراكي مهرة كارولينا، نموت عليها، نموت عليها ونموت على هضرتك. انا تعجبني هضرتك، ما يموتوا على خاطر تهبط لهم وتوري لهم، توري ما تحشمش. بصح كيما انت كيما انا، هذوك حنا غير يعطونا غير الانتقادات، رانا دايرين الشيعة بلا شبعه. مهرة حبيبتي، الشيعة بلا شبعه. دوك نولي نزلط عليكم، دوك نولي نزلط، قسما بالله غير نولي نزلط قانون normal، نولي نزلط تاع بصح، نولي نخرج لكم بال maillot de bain بال deux pièces normal ونديكم تحر معايا. كي نمشي la piscine يديكم normal في ال live. شوف ما تشوفش، دير les captures d'écran، ما ديرش انا في خاطرش ما تحشموش، نتوما ما تحجبوش. كارولين قاعدة تحزق عليكم في الليل، نتوما تتبعوا فيها. باش نهار ندير نحزق عليكم في الليل طز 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 طز، وانتوما قعدوا تفرجوا على حزيقي كيما تفرجوا على حزيقها. حاشا اللي ما يستاهلش، شي كاع كيف كيف. روحي لتلمسان، تلمسان شابه، واه رحت ليها تلمسان. رحت تلمسان، روح Alger، Alger هاك ال copain يضرب فوق السرة والدنيا والحالة، وانا جيت تنتقدني على هذا القوادة اللي راني في اوروبا عشت 22 سنه. خويا، جيت تنتقدني انا على هذه. انا كي كنت نضرب، كي كنت انا نهار نضرب الاخر، نضرب ال mini-jupe تاع بصح ونضرب الحالة وقصير تاع بصح والدنيا وال copain منها مكاش، وخرجت و boîte de nuit مع صحاباتي وكاع. انت كنت غادي مش عارف دير، كنت تدور. انا كنت في باري دايرة حاله خويا. شكم حاسبين؟ صاي عند بالهم الناس كاع قليط كيفهم. اش قليط انا خويا؟ تسنيم سلام، كي راكي؟ coucou ام حنان، راكي شابه. coucou ام حنان، ça va ma chérie؟ مهرة انا تاني نموت عليك حبيبتي، ma chérie، نموت على مهرة. او نبغي هضرتك اختي، نبغي هضرتك واه. Aujourd'hui, on pourra manger du poulet. بغيت تاكلي poulet؟ صح راني دايرة تشكتشوكه، جبت واحد الدجاجه، درت التشكتشوكه، بغيت نقطع الدجاجة ونديرها في التشكتشوكه. الطياب تاع 1805. Oui ma chérie, qu'est-ce qu'il y a؟ Tu veux manger quoi؟ Après manger, on va manger des pièces de poulet. T'as envie de manger les pièces de poulet maintenant؟ حبجي، sérieuse là؟ Oui. Avec une boisson. آه زهير، زهير ارواح لي في التنظيم والاداب، هذو غير تاع تمرعين. نجوى، نجوى، j'ai pas compris ma chérie، ما فهمتش حبيبتي. كلشي تاع تمرعين اختي، كلشي راه تاع تمرعين كيما قلتي انت يا حبيبتي، كلشي تاع تمرعين، كلشي. الجزائر من شرقها لغربها، شمالها لجنوبها، فرنسا من شرقها لغربها، من بكري فرنسا تمرعين اختي، من بكري. حنا من بكري الدنيا محلبه هنا، ومن بكري الدنيا تلبس، من بكري الدنيا تسخر، وكلشي normal عادي عندنا اختي. انا نخرج هكا عادي اختي، pas de problème. انا je sors comme ça، نخرج هكا، نخرج بالقصير normal، ما كاينش اللي يخدم عليا، ما كاينش اللي يدير لي في جيبي، ما كاينش اللي راه الاخر، ما كاينش عاطيني صحتي، كلشي من عند ربي سبحانه. ايا اللي ما عجبوش الحال يطلع فوق la tour Eiffel وينقز. ça y est، صحتك عيني، شكرا سيف. Attends، عنوان boîte de nuit شيديروا على، attends، boîte de nuit، attends، qu'est-ce qu'il a dit؟ وعلاه نخلع في الكباري تاع وهران؟ لا، مش راني نهضر زعما على الخلعة تاع كباري ولا حاجه، زعما هو هما راهم يهضروا على اللبسه. قلت له روح، va وهران، va في العيون، الصيف في العيون، روح في la plage وكلشي، غادي تشوف صوالح بعينيك، غادي تشوف البنات normal، كلشي normal. يعني غير تجوكم نتوما، تجيتكم نتوما يبانوكم غير اللي يديروا ال live، ما تبانلكش انت اللي راهي في وهران لابسه عادي، ما تبانلكش راهي في Alger لابسه عادي، عنابه لابسه عادي. هذو ما يبانوكمش، يبانوك، تبانلك غير اللي راهي في ال live. Non، il faut arrêter، c'est pas gentil. نينا زيتوني، ما ديريش عليهم، راكي شابه. شكرا حبيباتي، ميرسي. انا كاع ماشي دايرة عليهم اختي، انا كاع ماشي دايرة عليهم. انا يقول ما يقولش، يطيح ما يطيح. شوف، الا يطيح راه يدي اثم على روحو. صح انا ندي اثم كي نلبس هكا، OK، انا ندي اثم، y a pas de problème. بالك انا غدوه ان شاء الله نتوب والاخر نتوب، ربي يسمح لي. Mais اللي راهو يطيح يدي اثم بينه وبين الله، c'est tout. انا ما كان، c'est tout، بينه وبين ربي، ما طلع من هبط. المهم ما غاديش نهضر عليهم. قلت لكم اليوم مشيت، خلوني نطبق كسوتي، خلوني. هامينا شو قال لكم القرد؟ شوفوا القروده شو قالوا لكم. قال لك ما شفت، قال لك ها ما نشوف ما نسمع ما نهضر. ها قال لك شفت حاجة بلع عينيك، سمعت حاجة بلع ودنيك، وهنا ما تهضرش على الناس. اي صاي تقول شو تقابروا في الغاشي نتوما، تنمر تنمر. روح تنمر على كارولين، روح وروح على اللي ضربت لكم النويزات، ما تهضروش عليها. خوتي النويزات، الله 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 الله، تموتوا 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 تموتوا، تحلبوا تموتوا. حلابين، حنا راه الحلابين الشكامين، ومن بعد يجوا عندي انا. ضربي الدجاج وصلي طيب. اودي دربي الدجاج وطيب صلي، ça veut dire quoi؟ دربي ضربي، c'est ça، كل الدجاج وصلي. يا خويا راهم يروحوا حاشك. علاه نتوما، علاه زعما الرجال، زعما نتوما الرجال، زعما الرجال هذو اللي يجوا يهضروا هكا، زعما نتوما ما ديروا والو؟ زعما نتوما علاه نتوما راكم انبياء؟ Non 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 non، عن بالكم احنا مش عارفين كيفاش ديروا صوالح ماشي ملاح. الناس كاع ما لكم ديروا صوالح ماشي ملاح، عادي عندكم، غير ما كان لا تلعبوا فيها. ايوا وضحكوني من بعد كي تجي يضحكني ذاك اللي يجي يقولها نحوس على بنت الفاميليا اللي jamais خرجت مع واحد، jamais لمسها واحد، وانت jamais لمست مرا. انت روح ندير لك certificat ونشوف انت شي عندك، شي درت وش ما درتش. كون يديروا لهم كيما هكا واش يهضروا على هذيك certificat ما certificat. او حنا فرنسا نقول هذه لي certificat غادي تبول عليك. تبول عليك وتجي هنا تقولها ديري certificat، اصلا interdit عندنا هذوك ال certificat. ديري ال certificat، ديري منا باش يشوفوك بلي ما درتي والو. هي ما دارت والو، صح، يديروا لها certificat ما تبانش. وانت واحد ندير لك certificat نشوف شا درت شا ما درتش. اروح نقلبك كيما قال لك يا الطبيب، اروح ندير لك certificat ونشوف انت زعما انت ما درت والو في حياتك. انت ضري ما على باليش كاملين راهم. سكت سكت سكت، خلوني ما نهدرش والله العظيم. يا حلوة انت، شكرا. طيب ام حنان راكي شابه، شكرا حبيبتي ام حنان. ça va بومدينة، ربي يحفظك اختي، ربي معاك ان شاء الله، شكرا. نورهان عباسيه سلام. الفتاة الخيناء، الفتاة تكره الخيناء. شكون هذه؟ شكون هذا؟ استني الاخر تاعك اختي. الفتاة تكره الخيانه، c'est ça؟ دي اختي قولي كتبي الفتاة تحب الخيانه، نموت. هو يخون من كون انا منك انا نخون من، surtout كي يكون صاحبي. كي يكون راجلي ما نقبلش، بصح كي يكون صاحبي عادي. والله طالع قال انا قالها واحدة مسكينه دار statut وقعدت تبكي عليه، قال لي ما نديكش خاطرش ما على باليش درت معاك ودرت معاك. قلت لها زعما علاه؟ نهار اللي يجي يحاسب ربي، يقولوا لي ربي يحاسب غير المراة ولا يحاسب المراة والراجل كيف كيف؟ الزانية والزاني تجلد كيف كيف، ينجلدوا كل مراة كالراجل. الحساب والعقاب على المراة وعلى الراجل، ماشي غير على المراه. نتوما لا شادينها على المراه، نديها بنت الفاميليا ما دارت والو. اروح انت قلبك نديك للطبيب يفوت عليك ما درت والو. اروح نديك للطبيب قلبك لما شكون هذه تاني؟ هذه انا حبيبتي، هاني بنويزه تندور. اروح ندير لكم certificat. ها والله فرنسا على بالكم شحال من وحده قال لها واحد قال لها انا je veux une fille vierge، زعما اللي ما دارت والو في حياتها. قالت وحده صاحبتي، قالت واحد، قالت له صح انايا راني vierge، ما درت والو في حياتي، jamais درت حاجه. قالت له انا نروح نديك تروح معايا للطبيب يقلبك الا انت راك ما درت والو، كيما نقولوا كيما قالت لك يا صاحبتي vierge. هي ما يقولوش vierge بصح خلوها في vierge. اروح نقلبك، قالت له روح نديك للطبيب يقلبك الا انت ما درت والو، الا انت ما درت والو. قالت له معليش، قالت وانا تاني ما درت والو. انتم خاربين السوق اللي تيبوها بالنظرة تدراغو، بالهضره تدراغو. كون طريقكم ديروا، كون طريقكم شا ديروا، كون يطيروكم déjà يروحوا يضلوا حاجكم، يضلوا رايحين الخماج، يضلوا حاجكم غادي مع الخمجات يدوروا مع هذوك اللي يديروا stop stop عطيني مش عارف شحال، يعطوا لهم 100,000 ولا 200,000 ولا مانيش عارفه انا كاع كيف ال système تاعهم. جلول قال لي طيا بايره، بايره كيما اختك، بايره كيما اختك، بايره بنتي راهي قدك، بايره بنتك ان شاء الله تبور لك وتقعد في راسك ان شاء الله. الرجال كاع يلعبوا فيها ويلعبوا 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 حتى يشبعوا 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 ان شاء الله فيها ويرموها لك، ولا اختك اللي راهي بايره. فهمت؟ انا ماشي بايره. على من نرضى، شفت كي ندير كيما هاك على من نرضى. الف واحد درك ندير اعلان زواج كاع يقولوا لي نتزوج بيك. قعد انت، قعد غير تكحل من بعيد، كحل كحل كحل. روح نوريك l'auto تاعي، نوريك داري. الا ما نوريكش داري تجيب لي العين حوجي. نوريك ال dressing تاعي، لا نوريك شي عندي، غير ال sac اللي عندي، غير ال sac اللي عندي انا. تبات تخدم وتظلي تخدم ما تقدرش تشريه. خاصك انت يا الشهرية تاعك ما تجيبش ال sac اللي عندي انا. ايا روح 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 شوف لك قال لي طيا كيما اختك، روح الاخر عليها تنمر عليها، ما تجيش تنمر عليا. صاي ايا وين انا من جدت لك الميزات اللي عندك كاش وحده تزوج بها، روح نعطي لك الميزات. جيش كلي تديك الكلبة ما تديكش، على عقليتك الكلبة ما تديكش. راكي تخسري، راني نخسري، خسر معايا. ساعات تقولي انت راك تخسر، ما تنرفينيش خويا، راني محترمتك نبغيك، قعد في ال live محترم. نديك اخويا حبي، هاي مهره كنتي نديك اخويا حبي عمري. لا لا بغيني ما غير نجي عندك القطر و présenter لي قطري، نبغي اللي عنده الفلوس. موت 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 موت، نبغي غير مولا الشركة القادره واللي عنده، نبغي غير اللي عنده، اللي قالشني، اللي خرجني. كاش كاين جزائري مليونير لهنا عندي فكيسموه ولا طابوا لي ابو هشيمه؟ كاش مليونير لهنايا عندي في ال live؟ روح ادخل privé، ادخل privé خويا، ادخل نديرك كواغط. المهم ديني، المهم قلشني بالفيلا والدنيا. pourtant عندي الحمد لله، عندي دار في البلاد، عندي دار في فرنسا، عندي اللوطه، عندي كواغط، عندي دراهم في ال compte. شكون يتزوج بيا؟ عندي دراهم في ال compte، بصح ما نقولكمش شحال عندي يا اختي. خاف خاف حسي العين العين العين، الستر الستر والعين، الستر والعين، جهنم direct. واه جهنم اللي مفتاحك، مفتاح جهنم انت راك شادو، راك شادو الطنك خويا. مفتاح جهنم كراك عارف جهنم كاع ما تشاركش فمك. امين خانزه كيما اختك ولا كيما امك، شميتني روح شمني. هذا وين دوشت. استنى امين قال لي خانزه، استنى دقيقه، استنى دقيقة امين نجيب لك غير نوريك غير الخام اللي عندي في حياتك راك ما درتهمش. دقيقة وراح لا نرجع. استنوني في الحلقة القادمه، استناوني هاكا نوري له les crèmes. حاول تجيب لك خانزه، قال لي خانزه، قال لي خانزه. تجي قال لي خانزه، استناو. بصح انا خانزه، بصح البنات انا خانزه، استناو. حنبوكم قال لي خانزه، حنبوكم. شوفوا قال لي خانزه، شوفوا برجعتها. استناو استناو، قال لي خانزه. شوف هذه اللي حطيتهم قدامي، حي عليا انا خانزه. استنى، راك عارف هذه، راك عارف هذه تخدم حياتك وما تشريهاش، ما تشريش حتى نصحى. ها استناو استناو، قال لي خانزه. استناو ندير حوايج، استناو. راهي نشفت من قوة اللي كاع نهار وانا حل بلع حل بلع. مانيش algérienne خويا، je suis en France. Oui، خاص الناس خلونا ن profiter في les crèmes. اي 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 اي، بالضبط بالضبط بالضبط. ها الشركة اللي قادرة تشري. ها راني خانزه، قال لي خلوني ندير parce que انا خانزه. هو مقي كون نجي قلبك نسيبك سنانك مهرهرين، سنانك طايحين، فهمت؟ الشمه معمر بالشمه، سنانك طايحين. شوف شوف سنان لالاك، شوف ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك. كيما يخلطوا فيها خلط فيهم، اللهم بارك ما شاء الله تبارك الرحمن، بالتقويم وبالتبييض. راني حاطه تبييض، راني دايراتو. شفت التبييض كي نخلصوا انايا كنخلصوا جملين ثلاثة تاع البنات، هذيك ماشي ما خاصة تاعك. استناو ندير la crème. قال لي خانزه، استناو استناو حواج. ام اياد ماتي على زينك وكحالك، c'est quoi وكحال quoi وكحال عينيك ماتي. تعرفي هذا الماركة ولا ما تعرفيش؟ حياتك ما تشريهاش. شفتوا الغيارات؟ نموت نموت ونبغيكم تتكتبوا هكا الغيارات، نبغيكم، نبغي الغيارات كيديروا لي les commentaires. حي استناو، قال لي خانزه. راني خانزه، هذا وين ندوش، بصح راني خانزه. استناو، والله ماني خانزه في الحق، ندوش يوميا الحمد لله. ندوش، نوض الصباح نبرسي سناني، نغسل يدي، ضفرتي نظاف. شوفوا النظافه، الا بغيت نولي لك ضفرتي نوكل نقين عليك ابوغا. ها ها ها، شكون قال لك؟ واحد من اللي راهم لاعبينها نقيين، هو قي بزاف. روح كرعيه نقين عليك، حاش قاعدين قيه ولا غنقين. قلت لكم ندوش يوميا. استناو، قال لك خانزه. استناو نزيد الريحة كاش نشموها فيا. دوك يجي صاحبي يشم فيا الريحة ولا راجلي ما يجي امين يشم فيا ريحه الخنزه حوجي. هاني نزيد ريحه واحدة اخرى، استناو نزيد هذه. الله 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 الله، la marque Chloé تخدم طول حياتك ما تشريهاش. استنى، رشه من رشه من، وحي فيها ريحه القرفه، هاي غير ريحه القرفه. عمري عمري عمري، الله الله الله. هذاك راني مانيش حافظه. شتو الخنز راح بخاف 5 دقائق راح الخنز. روح روح الله روح روح الله يسهل عليك. روح روح خويا، اللي ما يلحق العنب يقول عندنا حامض. OK، اخر كلمة نقولها لك، اللي ما يلحقش العنب يقول عليه حامض. زينة je comprends pas. طيب الهضرة تاعك ايمان، عيب عليك. وشكون قال لك قولي دوشتي؟ علاه عيب كي نقول دوشت؟ اخويا دوش انت، عماد روح دوش خويا. علاه ما تبغيش تدوش انت؟ ولا انت ما تقوليش انت من جماعة اللي ما يبغوش الماء، تخاف من الماء. Non non non، امين عق ما نقولوش اعق، نقولوا باخك. نعلمك كلمة باخك. هيا تعلم عليا خويا، تعلم باش كتروح كش وين تروح. الله الله، كاش بلاصة هكا امك تطلقها باخك. عق عق راهي démodée، عق كانت بكري، دوك رانا نقولوا باخك. انا كي نقول ما نقولش عق، نقول اخك. تعلم تعلم، تثقف قبل ما تجي تنمر عليا. دير كتشنقله تاع الفراك. كاينين تشراكل تاع افراك في البلاد، parce que عندي بزاف ما جيت l'Algérie، je sais pas 5000 10000، بالك تشنقله تاع 5000. نتايا ما كون جي قلبك غادي نسيب عندك انت من صحاب هذوك اللي عنده داك الصباط هكاك النيف ولابس ال costume في الصيف، c'est sûr غادي نلقاك منهم. نموت عليك لينا ابوغا ma chérie، merci حبيبتي، merci ma chérie. ام اياد بايره بحال بنتك، بحال اياد ولدك، بايره. البوار اللي قاعد عليك ديتو انا. واه بريطانيا عرفوا شكون يهضر عليها، يا الفاسقه يا الفاسدة يا المدوده يا المطوطه يا المصنانه. ريحه الصنان، شوفي كون نجي نوقف حدك في هذه الدقيقة في هذه اللحظة، الجزائر فيها 45 50 درجه الحرارة. ام اياد كون نجي نقعد حدك ندير غير هاك، على بالك عينيا يطرطقوا بالدمعه، عينيا يطرطقوا بالدمعه. غدوه نصبح متفخه هاك من وجهي، allergique حساسية من بطانك. روحي دوشي وروحي répondre عليك، دوشي ونقي روحك، ما ديريش عليهم. هذه مراة، هذا ماشي حتى راجل، مراة. امين جايحه الشنقله، واه الشنقله ما عندك الشنقله. انت باينة قلت لكم هذوك اللي لبسوا هذوك اللي شفتوه، هذوك اللي شفتوهم ديروا عليهم التصاوير، يلبسوا كيسموه هذاك الصباط اللي عنده النيف هكا قدام، ويلبسوا ال costume في السخانه، ويبدا يتقلش على البنات. انت واحد منهم وتقلش. احي احي احي، خلوني نندب، oui oui نندب. نندب نندب نندب، كون نجي قلبك قسما بالله ونجي نشوف. طلع معايا حمبوك، طلع معايا وري لي فمك. امين حمبوك، s'il te plaît خويا، ما طيحني ما طيح. طلع معايا دير حاجة وحده برك، حلي غير سنانك حمبوك حمبوك، طلع معايا قسما بالله غير نلقى سنانك طايبين من الصف للصف، والله العظيم غير نلقى سنانك شمه. تعالى هذيك تاع هكا اضرب كال بيحكي. ليلى الحلويات، شوفي اختي السلبية ما تقرايهمش، التعليقات السلبيه. او كاع كلشي راه تعليقات سلبية حبيبتي. ماما راهي دير في التعليقات السلبيه، تقولي بايره هي، زعما انت كي تزوجتي، زعما انت كي تزوجتي درتي انجاز. على نقول لك ميداليه تاع زواج هنا. اختي انا تنتزوجت، تزوجت وبنتي نقول لك شحال في عمرها، راني في الثلاثينات، بنتي عندها 13 سنه، 5 وخموس تقريبا، باقي لها 3 سنين على الباك، 5 وخموس. انا الزواج تاعك لا ولي كنتي انجاز، parce que الراجل انت ما تقدرش تعيشي بلا به، parce que علاه الراجل تيخدم عليك والاخر عليك، كون ما راجل ما تعيشي. انا لا حبيبتي، انا نعيش بدون راجل، بدون صاحب، بدون كل شيء نعيش، خاطرش قاده ومقداده على روحي، فهمتي؟ انا ما قاده على راسي الحبيبه، فهمتي؟ وسيري شوفي لك شي واحد يقلع لك البوار اللي راكي فيه، فهمتي؟ اش دايرين؟ قعدوا غير تنتقدوا الناس، نتوما قاعدين غير الانتقادات. بصح كي نجي نطلعك معايا غادي نشوفك كي داير، غنلقاك ما تشبه والو، تشبه اللوطو مكسره، واللوطه كيتكسر شابه عليك. ايمان يا عمري على الزين يهبل، شكرا حبيبتي ايمان. شوفي يا حبيبتي، ما درت لهم والو، انا طالعه normal، je suis très très gentille، je suis une fille والله العظيم خاطيني، وهما ينتقدوا فيا، يا يتنمروا عليا يا ينتقدوني، واحد من زوج، يا يتنمروا يا ينتقدوا. الله يهديكم وصاي. وفيا سلام حبيبتي، راكي منورة شابه، ويعطيه احي ويعطيه ورده في خاطر ورده. Tu calcules personne Noël. Ah mais c'est des ouf، والله هبلوني. يا ودي روح la poubelle تاع اوروبا ما طارتلكش، la poubelle تاع اوروبا كون طير لك تعوم هاك وتجي ليها، راح غتخرا، راح ما نديرش كاع فيك. روح، انا غالي عليك، غادوك نتكبرنيش انا ما انا واحد كيما انت ما نشوفش فيه. روح، allez c'est bon، راك تحاول تولي بي les commentaires تاعك من اول شيء ما نذكرش اسمك، ثاني شيء انا ما نشوفش فيك، نقولها لك من المنبر، ما نشوفش فيك. انا ندي غير زايدة هنا اللي عندها كواغطه كيما انا ولا ما نديش، غير روح شوف في live واحد اخر على روحك. كي دايرين بومدين؟ ما شاء الله تبارك الله. شكرا اخي بومدين، والاحترام الادب كل يوم يدخل عندي بومدين. كاش ماشني كاش نهار خسرت نموت على الريحة نشري وندير. ليلى الحلويات، خليها تقول بايره، يعني واش راح دير من عندها ما تقضي لك. ان اختي هي غير تدخل لل live غير باش تخسر ال live، باش زعما باش طيح لي المعنويات تاعي. انا تقول بايره، هذا انا اصلا كلمة بايره ما نفهمهاش، c'est quoi؟ تقول بايره ما تقولش، جمولك في الريح غدوه الصباح هكا غديتي السيئات والذنوب. وافيه تتجاهلي، شا تتجاهلي يا اختي وافيه؟ شا تتجاهلي؟ واش تتجاهلي؟ راه هاك يطرق كيما القردة. واه هاني ضربه، c'est quoi صاروخ؟ je sais pas c'est quoi صاروخ. راني ضربه صاروخ، c'est quoi؟ ça veut dire quoi؟ جلالها خير عليكم. جانا مسراره وطبيعيه وعفويه، شكرا حبيبتي ربي يخليك. T'as raison ma chérie نويل، merci. et tu sais que انايا في l'Algérie كي زدت في البلاد كتبوني نويل، ما كتبوليش نويل. Après كي جيت لفرنسا وكلشي عاود j'ai rectifié ال prénom تاعي. اسماعيل ام اسامه، سلام نينا، لاباس؟ سلام chérie. استناو لبس تريكويا، استناو استناو، من القلاليط كل يوم قاعدين يطلعوا هنا علينا لهنا. رضا الله غاية. سمعيكم نوال بنت عين مران غير يحي من الانتقاد، بنات عين مران الشان والهمة. شفتوا ينتقدوا فيا دارك الكلاب؟ قول لهم انا بتمن، قول لهم عن بالهم انا قليطيه كيما هما، عن بالهم انا ايام جيت لفرنسا. قول لهم انا ما وقتش لا تعرفني غايه، قول لهم من وقتاش حنا رانا في فرنسا، قول لهم من وقتاش. عن بالهم انا قليطيه جيت البارح، c'est pas parce que نعرف نهضر عربية ولا نعرف نكتب عربية انا قليطيه، غير فوتوها. نوديكم معايا للصالون وموت اللي ما يبغيناش يموت يقبش. امين. عيب عليك خويا والله تتحاسب على التنمر. لا سلي خليهم يتنمروا. شفتي حوايجبك تاع الحمار؟ حوايجبي راني خلص عليهم باش دايرتهم. شفت على لاك. شوف البنات، قلتوا لي كيفاش ديري حوايجبك ولا ما قلتوليش؟ ما نريبونديش عليه اختي. شفتي التنمر؟ وقتي كنت جيت كون على بالك كون نجي نقلبك غادي نلقاك. قلت كون نجي نقلبك c'est فمك خامج، فمك طايح، فمك ارض صاحبي، فمك طايح من الشمه، فمك طايح من الخنز من العفن. انا يا بلا ما نقدرش نبوسك، تموت ما نبوسكش. ضحك والله لا نتقيا، كون نبوسك غادي نتقيا. حاش قاعدين سمحوا لي. تلقاوه داير ما يشبه الوالو، داير كيما تشانغلا. البنات نقول لكم، أوه، طلعت فوق المطرح. نقول لكم البنات، هذو اللي راهم تقدوا فيا تلقاوهم هذوك صحابات، قلت لكم صحاب الصباط بونيف. تعرفوا صحاب الصباط بونيف؟ الصباط بونيف والاخر وكيسموه الصباط عنده النيف وال costume في الصيف، هذو هما. سهيلة سلام chérie. وعليكم السلام. نينا بعثت لك في ال privé ال admin ولا تاع partage. OK ابو غاما chérie، مرحبا بك، ما كاش مشكل، دوك ندخل. كمال السلام عليكم. عليكم السلام كمال، ça va خويا؟ كي راك؟ استناو، كي دايرين؟ ما كنشوف فيك كاع. من تجي تقول لي، من تجي تنتقدني على بكري نحن نتزوج بك ولا نحن نشوف فيك؟ اي اي اي، انا راح اتزوجك؟ لا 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 لا، ما راح اتزوجك. لا لا تخاف، ماني راح اتزوجك والله العظيم. عندك كاع ما تستقضني حتى غدوه ان شاء الله صباح نتزوج بك ولا نعقد عليك. ويوي وي، راجل ما فيش العيب. كانت بكري ما فيش العيب. دروك ما عنده دراهم وما عنده l'auto، ما عنده حتى وحده ما ديه. انا وحده منهم، انا ما تخدم، ما عندك دراهم، ما عندك l'auto، ما نديكش خويا. المغتربه وبنت البلاد الفرق فقط رضا الله. ما كاش الفرق بين المغتربه وبنت البلاد. تاع البلاد ثاني راهم يديروا ال live normal خويا. بنت البلاد الفرق فقط يمكن في الاخلاق والتربيه، كيما تحط روحك تلقى روحك. Exactement، ما يحشموش. انا ما يحشمش ما نحشمش معاه، هذه هي. ام اسامه، انا بعثت لك ال capture البارح، صح ma chérie ام اسامه؟ ميرسي حبيبتي. غادي ce soir البنات غادي ندير كيسموها القرعة نديرها اليوم، ربي كبير مع بنتي. كمال الحمد لله اختي العزيزه، شكرا كمال. دقيقة دوك نولي، دقيقة دقيقه، نجيب un verre de jus d'orange، نخلي البرد باش كوستي الماكلة تاعي راهي طيبه. الله الله، ماكلتي راهي طيب، داري الحمد لله. ثم يقعدوا غير بغيتو نتاخذوا، خليهم مع الانتقادات، حياتهم كاع تاع الانتقادات. انا هنا الفريكو ما راهش تبلع، ملي شفت الفريكو ما راهش نبغي نتبلع. ماما، t'as vu le frigo il se ferme plus، je sais pas علاه. نورهان سلام حبيبتي. وعليكم السلام ma chérie، ça va ma chérie؟ راكي غاية؟ ها شوف شراو يقول لك التيشيرت تاعي. ما شفت ما سمعت ما تكلمت. ام اسامة تبغيني كي نهضر خارجي، نهضر خارجي اقول لهم كواش ما يهمني هذا الكلام. والله كلامكم ما يهمني نهائيا، قول اللي تقولونه ما يهمني. اللي ما يحق العنب يقول عنا حامض، خلاص لازم تواضع. من تواضع لله رفعه اخي رؤوف، من تواضع لله رفعه. ولكن الناس هذه تكون متواضع وياها بس هي قاعدة تتكلم كلام مو طبيعي. شوفوا نقول لكم كلمة، كل الناس تدير لايفات، لايفات راهم كاينين، الخليج كاين لايفات، الجزائر كاين لايفات، المغرب كاين لايفات، تونس كاين لايفات، فرنسا كاين لايفات، بنات البلاد راهم يديروا لايفات. والله العظيم لما تشوفوهم انا ما نهضرش عليهم، الله يسهل عليهم، من كل انحاء العالم يديروا لايفات، الا جاهم جنهم، جاهم اللي في بالهم، بس حطونا حنا في بالهم. ليش احنا؟ روح هضر مع واحد اخر، روح شوف live واحد اخر، روح هضر معاها. علاش تكسر لي راسي انايا؟ درت معاك انا انت من الاخت كريمة، je suis de France ma chérie. OK وافيه حبيبتي، شكرا شكرا حبيبتي. قلت لك اذا تبين تقهرين احد تجاهلينه يبرد. قال لك الاحمق تجاهله، احسن شيء انك تلخر على الاحمق، تجاوب على الاحمق هو انك تتجاهله. واذا جاهلت انسان توجعه في قلبه، فهمت؟ تجاهل واحد ينضر. page تاعي ولا نظيفة كمال؟ شا قلت لي page تاعي نظيفة كمال؟ حليتي page تاعك كمال؟ الله يسهل، اللي عندها l'auto يتزوج ما يتزوجش، كل واحد وشروطه خويا، كل واحد وشروط تاعو. انت شروطك تتزوج، بالك تقول تجيبوا لي صغيرة شابه jamais خرجت مع واحد jamais دارت. انا شروطي تاعي يكون عنده l'auto دار، واه ما غاديش ندير راجل نخدم عليه. شروطي يا خويا، انا شروطي وانت شروطك، كل واحد ويدير كيما يبغي. انا ما نجيش ندخل فيك في حياتك الخاصة ونقول لك الشرطة تاعك تاع الزواج مشي هاك مشي هاك. خويا الله يسهل عليك. ناس عين مران ما ننساهمش، وكانوا الله يبارك كل حاجة يقسموها معايا كيما كنا خدامين في تيبازا ولاد فاميليا. Exactement، الشلفه وخويا حنا كاع لاباس علينا، surtout المنطقة تاعي انا وين نسكن خويا، كاع les immigrés de A à Z. اللي بغى يروح يتزوج ب les immigrés يروح المنطقة تاعي، كاع ميغريات de A à Z، de A à Z، كاع ميغرين، كاع لاباس عليهم، كاع عندهم. كي تجي عندنا تشوف الفيلات في شلف، كي تجي عندنا تشوف ال matériel الله الله، كي تجي عندنا تما كاينه دراهم، تما وين كاين الديور الله الله. روحوا شوفوا، لا راني نكذب؟ روحوا شوفوا بعينيكم. يعني كاع من تطلع تقول لي قليطه ما قليطه، ما يهمنيش. انا اصلا الجزائر ما نروحش بزاف كاع، الجزائر والله العظيم ما نروحش. لا واحد مش بمال قارون، لا ماشي مال قارون، انا يطلقني بابو هشيمه. البنات معرفيني، البنات تاكلي اماني لينا ميمي ما تخسرش. شكون لينا ميمي؟ لينا شكون لينا ميمي؟ لينا la rose خالتي. وروح دخل عندها وقول لها غادي تبلوكيك لينا، ما تعطيش كاع كاع، ما تعطيكش الوقت وتهضر، هي ما تجاوبش كاع عليك، نستعرف بها. بومدين تقبلي وزوجي بيا. بومدين عندك اللوطو، عندك الدار، عندك الخدمه، مرحبا بك. ام اسامة نضحك حبيبتي نضحك. نينا بعث لك privé على ال admin وعلى partage. واه ma chérie مرحبا بك، شكرا حبيبه، ما كاش مشكل. لا ماشي الدرجة او ما يكونش في عنده، بصح ماشي مال قارون. المهم لاباس عليه وين يعيشني الله الله باش العيشة تاعي ما تبدلش خويا، الحمد لله. خمسة وخميس، خمسة وخميس وجبريل. بسم الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر ما في العقد، من شر حاسد اذا حسد. احوج، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. التريكو تاعك شحال شريتيه؟ والله ماني عاقلة، شريته من واحد ال magasin ما عقلتش شحال، نبغيه نموت عليه، اموت عليه، اموت حبيبتي اموت عليه. قالك سكتي هنايا، وهنا قالك ما تسمعيش، وهنا قالك ما تهضريش بالناس، وانا قالك شفت حاجة غمض عينيك، سمعت حاجة بلع ودنيك وتسكت ما تهضرش في الناس. C'est tout، هذه هي. اتقرا les commentaires. هاي مساء الخير، ديما منورة اختي، شكرا سعيد بارك الله فيك. سمحوا لي les commentaires اللي ما شفتهمش. وين عايشه؟ J'habite à Paris خويا. نورهان توحشتك حبيبتي، والله لا كنت اليوم الصباح، شوفوا نحكي لكم déjà اليوم الصباح قلت لكم مشيت ندير العملية تاعي، عندي opération على la dent de sagesse تاعي. كي مشيت البارح كاع ما رقدتش، بت قاعدة رقدت، شفتوني ودرت live، هبط اللوطو تاعي شفتها البلاصة تبدلت، لا يدوها لي la police ولا ما يدوهاش. ايام بعد عاودت رجعت قلت نرقد، جيت رقدت وليت نرقد النوم نرقد النوم، j'arrivais pas. صباح على 6 صباح القعدة، كي شافتني الطبيبة شافت عيني هكا كحلين، قالت لي non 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 non، قالت لي non ما نديرلكش l'opération، قالت لي راكي faible، راكي ميته، قالت لي طيحي لي هنايا، قالت لي روحي la prochaine fois tu te reposes bien من حتى ال mois de septembre، repose-toi bien et tu reviens me voir ان شاء الله. بالقاسم السلام عليكم. السلام، ça va بالقاسم؟ Alors كمال شغال غدوه نفتح page تاعي ندخلك admin معايا، بصح انا نبلوكي اللي خسر في الهضرة. مرحبا بك كمال، شكرا كمال، كمل بعث لي في ال privé خويا نهضروا. ساره سلام، راكي مليحة؟ Coucou ساره ma chérie، الحمد لله وانتي؟ غاوف خاصني وحده. Non ما عنديش الزواج يا اخي، قلت لكم دخلوا page تاع الزواج، عمك كاش عندي الزواج. طولتي علينا على القرعه، انا نديرها اليوم حبيبتي، انه parce que شوفي حبيبه والله العظيم راني شوفي راني موجده كلشي، كل ويك غادي متامنينيش، خاطرش ناكل الدواء، وكي ناكل الدواء يرقدني، فهمتي؟ Par exemple ناكل الدواء على 9 هكا ولا. شوفي ها من صحابات القرعة والله العظيم البنات، ها شوفي اني موجدتها، شوفي كاع راني كاتبتهم هنا، شوفوا البنات اني كاتبه كلشي. نديروها ملي نديرو السحب تاع شنو بنتي ما تفهمش السحب، بنتي اليوم فوتت الاخر CCR تاع كيسموه تاع ال permis في ال collège، ايوا جابت 16 على 20، 16 على 20. ما راكيش جاية ما تسيبتها ان شاء الله. ابو مدين ساره راكي مليحة؟ رانوش ça va الحمد لله وانتي حبيبتي؟ كاين شي سخانه في باريس؟ كاين غير هي سكت باك، c'est pour ça كنت لابسه هكا. نورهان ربي يشفيك، امين حبيبتي، شكرا ماشي غير ربي يخليك، شكرا كاع اللي سقسي عليا، بارك الله فيكم، ربي يشد لكم في وليداتكم في الاهل تاعكم، merci beaucoup. ابوغا وقت شدينا انا باغي نديرها tout à l'heure، غادي نسقسي بنتي نديرو المسابقة tout à l'heure. Tu veux pas aller à l'école demain؟ T'as combien de cours؟ شحال عندك من cours غدوه؟ شحال؟ بصح عندك un contrôle لازم تروحي. وافيه، ربي يشافيك حبيبتي، شكرا ma chérie. غادي دوك قلت لكم درت تشكتشوكه، mais اللي ما عندناش الخبز. روحي جيبي الخبز، صح تشكتشوكه بتاكليها. بصح انا اذا ربحت بعيد، وراكي ام اسامه؟ ربحتي بعيد، علاه ام اسامه؟ مكاش مشكل البنات، soit كاش واحد يجي يجيبها لك من فاميلتك عندك في فرنسا، ولا soit نبعثها لك مع هذوك صحاب الاخرين اللي راهم يجيبوا، صحاب الطوموبيلات وكاع راهم يجيبوا. حنا سخانه في تاوكريت. تاوكريت ماكش بعيدة اختي، راكي غير حدي. شلف شلف شلف، تحية ناس الشلف، وموت اللي ما يبغوناش، موت اللي ما يبغيش الشلفاوه، موت موت. ها اللي ما يبغيش الشلفاوه يموت يموت يقبش. شو العين من انا ساره، انايا ماكش بعيد عليا، تاوكريت حدكم البحر اختي. كيفاش كاينه السخانه؟ كمال، غدوه نفتح page نغني معايا، بس انا يسموني bloque اللي خسر في الهضره. صح كمال، ما كاش مشكل، قلت لك واحد دخل عندي في ال privé كيما تفهمنا. كمال، اليوم راكي منورة، الله يبارك ويحفظك، شكرا حبيبتي ام اسامه، نموت عليك. شحال نبغيكم البنات، surtout البنات اللي دخلوا عندي يوميا يجمعوا معايا، يطلعوا لي ال moral. سيفو ديزاد، coucou، ça va ma chérie ديزاد et toi حبيبه؟ ça va الحمد لله، وانت كي غاية؟ وراي ارنوبه، طاقوا لي ارنوبه، ماش كاع تدخل عندي، وراهي ارنوبه. alors رضا الله، قلت ما نزيدش نحكي على موضوع الزواج عندك، ولكن اسا قال لي المال والبنون زينة الحياة الدنيا. انا عندي البنون خلاص اخويا، الحمد لله، بزاف عليا، وحده زوج بزاف عليا كاع. الا زدت نزيد واحد واحد ولا وحده مع بنتي، خاطرش كانوا عندي وليدات وماتوا ربي يرحمهم. voilà، كل مرة نجيب لكم حاجة جديدة على حياتي. Alors لكن كل واحد يجي يحب c'est quoi، يجب ان يحترم الاخر مهما كان مستواه المادي. كاين ناس نعرفهم خانزين دراهم وما تزوجوش. exactement، الزواج ماشي، انا الزواج بالنسبة ليا ماشي انجاز خويا. انا الزواج هذاك الراجل خضرة فوق الطعام، راني نقولها ونعاودها، ما عندي ما ندير، ما قدش، انا ما قدش. لازم واحد تكون انا يعني اللي يجي على gusto يا، اللي يجي vraiment على كلشي على قلبي نتزوج به، اللي ما يجيش على قلبي انا ماشي مقلقة على الزواج، وما رانيش نحوس نتزوج، وماشي في المشروع تاعي باش نتزوج. وقلت لكم الزواج ليس بانجاز. راوف، مرحبا مرحبا بك خويا. الزواج، شكرا عليك يا ma chérie حبيبتي. واش هي الجائزه؟ اسحبني هي الخانزه الجائزة البنات. رضا الله، على قداش ديري ال live العشية وافيه؟ نديرو tout à l'heure، والله ما عرفت شحال الساعه، déjà الوقت راه يفوت يجري، déjà راهي 8، بلاد عندكم 7. ربي يرحمها، شكرا ساره حبيبتي، ربي يخليك ma chérie. كمال، OK، ان شاء الله نديرها الساعة في الليل، مانيش عارفه على الساعه، بصح غادي نديرها اليوم. c'est bon، عيات اخوتي، غير نديركم تستناو تستناو. قلت لكم كي ناكل دواء ça y est، غير ناكل دواء نرقد، ما قدش كاع، غير ناكلو ça y est، غير ندير حبه في فمي. déjà دوك ناكل وحده، déjà راني retard البنات، ناكل وحده والساعة نعاود ناكل وحده، c'est obligé، déjà je suis en retard. هذا وين تفكرتها، فكرتوني ولا فكركم بالشهاده؟ شفتوا déjà دروك. alors هذه كملت، ها شوف، صباح وحده، دروك وحده، normalement ال matin وحده و à midi وحده وفي الليل وحده، بصح انا راني بال décalage. بارطاجيت لك نينا، شكرا حبيبتي ابوغا. كاع اللي تبارطاجي ندخلها في كيسموها في المسابقه. déjà راكي في ابوغا، راكي في المسابقه، خاطرش بارطاجيتي من قبل. غاوف غاوف، نحب ندخل لايفات كاش ما نتعرفوا على احباب نلقاهم، نعرفوا على بعضنا. يا اخي تدخل وتتعرف على الناس بكل حب واحترام، مرحبا بك، ما كاش مشكل. بصح باش تدخلوا ويقعدوا الانتقادات، غير ما كاين هنا تنتقدني ولا تقعد جمولك في الريح. وانا السيمانة الجاية راني راجعه الخدمة تاعي، نسيت نقول لكم، السيمانة الجاية راني خدامه، ماشي الخدمة تاعي الاولى اللي كنت فيها، لا. لازم ناكل حاجة sinon ضرني l'estomac. ساره، عندك الصح، وها حبيبتي، على 10 مليحه، نقصرو شويه. exactement، خلال 10 تاع الجزائر، 11 تاع فرنسا. يعطيك الصحه، لازم التوافق. exactement اخي غاوف، الزواج نصف الدين، الافكار والقناعات برك ماهيش في وقتها. exactement رؤوف، شوف كي يلحق المكتوب تاع الزواج يلحق. انا الناس هنا، الناس عم يجبدوا لي الزواج من الزواج تزوجي، ما خويا انا الزواج، انا في الوقت الحالي مش باغي نتزوج، ماشي في راسي، ماشي projet تاعي. علاه؟ انايا مانيش متهيئه للزواج، وما رانيش في راسي، في عقليتي وفي قلبي ما رانيش متهيئه للزواج. علاه نروح نغبن روحي ونتزوج؟ قولوا لي حنبكم، نتزوج نطلق، نتزوج نعاود ندير مشاكل. جاني. ما هو واحد، ما هو زوج، ما ثلاثه، ما هو اربعة على الزواج. ما بالك انا راني مرتبطة ولا راني مرتبطة معاه حتى يحن الوقت، يعني يحين الوقت، وكي يحين الوقت نتزوج عادي. علاش الناس تحوس تتدخل بس في حياتي؟ تتزوجي ما تتزوجي، à chaque fois يجبدوا لي même histoire، متزوجي بايره. بالك انا مرتبطه. خوتي، انا ما نحكيش حياتي الشخصيه. شوفوا، نقول لكم شيء، انا حياتي الشخصية ما نحكيهاش كلها. نحكي اشياء طبعا عادي، مكش مشكل، ولكن اشياء تخصني انا في قلبي وصوالحي ربما نحتفظ بهم لنفسي احسن، هكا ما نخرجهم علنا. كيما العائلة تاعي، انا مثلا ما ندخلش العائلة تاعي في السوشيال ميديا، ما ندخلش. انا قلت لكم قبل ما ندخل في كيسموه في الفيسبوك، انا كان عندي compte، روحوا شوفوا ال compte تاعي تاع سناب، عندي compte تاع سناب معروف، compte public، فهمتوا؟ كي نقول لكم compte public معروف، يعني كي نحط الفوتو تاعي، كي نحط فيديو تاعي، عندي شحال les vues. المهم لا علينا، كنت بعض الاحيان نحط بنات خويا، قليل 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 قليل. بصح انا قلت لكم حياتي الشخصية والعائلة تاعي ما ندخلهاش، ما نبغيش نديرها علنا. انا حوايج يخصوني ما نبغيش نهضرهم. لربما انا مخطوبه، لربما انا مرتبطه، لربما عندي شخص في حياتي، لا تعرفوش حياتي، خاطرش ما كنت تشوفوا كل شيء. راكم معايا يوميا ندير live، OK، ولكن مش عايشين معايا في داري. donc للبيوت اسرار، كل واحد الله يسهل عليه. بصح toujours نفس الهضره، نفس الكلام، بايره، ما تزوجتيش، ناناني نانانا. كاين اللي عندها زواج انجاز، انا زواج عندي مش انجاز، الزواج عندي ماشي واو، non. انا عندي le voyage، عندي نعيش في حياتي، عندي كي نكون في راسي غايه، نكون مش عارفه انايا، نكون عندي ثقافه، نكون je sais pas، نكون مليحة في حياتي déjà في راسي، عاد نتزوج. غادي انا نجيب الراجل نقعد مدابزه انا وياه لهنا، نقعد غير انا وياه هنا، نجيب راجل برك انا ما نامنوش على بنتي. الا نتزوج مع واحد ما نامنوش على بنتي غير c'est pas la peine. اول شيء. ثاني شيء، اللي راجل يقبل لي بالشروط تاعي. ثالث شيء، لازم يكون من الجنسية اللي راني باغيتها انا. رابع شيء، لازم يكون خدام وزدام والله الله عليه، ما يستناش فيا انا نجي يسكن عندي انا وانا نخلص له كرا. انا ما نخلصش كرا الراجل. هذه هي. بالك انا هذا السيد ما لقيتوش، je sais pas، كل واحد ومكتوبو. صاي، موضوع الزواج نقفلو هنايا. الله يرحم لكم الوالدين، s'il vous plaît. في الجزائر وين تسكنوا؟ نسكن في شلف حبيباتي. هاو في ربي يهنيك. اصل الهواتف، اقضوا حوائجكم بالسر والكتمان كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. شكرا لك يا اخي. بالك انا راني مخطوبه، انا قلت لكم ما نهضرش على السوشيال ميديا، في السوشيال ميديا على حياتي الشخصيه. ما نبغيش، مرتبطة ماشي مرتبطه، مخطوبه ماشي مخطوبه، ما نبغيش. نهار نتزوج راني نعلمكم ونقول لكم oui غدوه ان شاء الله عرسي، ندير لكم live عادي. اما نجي نحكي على حياتي الشخصيه، كنت مع صاحبي، خسر معايا، خطيبي، حكيت لكم، قلت لكم كنت مخطوبه مع واحد مده من الوقت، مده من الزمن، يعني بيني وبينه ما كتبش الله، صاي، خالتي وخالتك تفارقوا خالاتي، ولا جارتي وجارتك وتفارقوا الجارات، ça s'arrête là. باش نبقى كل مرة نجبد لكم باتاتي، non، c'est bon. ايا وليت عيني بالبايره، ان شاء الله بناتها هيبورو هادي بهادي. ما تخافش، الزمان دواره. انا كون بغيت نتزوج نتزوج غدوه. شحال من واحد هنا يقول نتزوج بك، non، je veux pas. حتى نجي ال live انا ونتزوج ولا كيفاش؟ زعما حتى ندخل اللايفات، زعما حتى ندخل اللايفات وفي ال live ونعلن بلي راني بنتزوج non non non، c'est bon. سمار، coucou، السلام عليكم. وعليكم السلام سمار ليلى حبيبتي، coucou ma chérie. ساره، قول لهم واش دخلكم، واك كل واحد عايش حياته. exactement، بصح الناس تبغي تتدخل في حياتك الشخصيه، في الحياة اللي تخصك. قلتها ونعاودها، انا ما عنديش projet تاع زواج، انا عندي projet تاع راني باغي نفواياجي. avant كنت نفواياجي بزاف، كنت كاع ما نقعدش قبل كيسمو. سلام نونو، سلام عزيز، عزوله عزيز. avant كنت نفواياجي بزاف، فهمتوا؟ انا فواياجيت، خرجت، رحت البلادات، شفت ثقافات، شفت الصوالح. بالك لربما كرست حياتي القرايه، بالك ربما كرست حياتي العمل. كنت خدامه، انا كنت نخدم الطايح والنوض ونخدم على روحي، فهمت؟ اللي تجي يقول لي واحد طلبي للدار، قلت اختي بخدمتي بعرقي، نوض الصباح 4 الصباح نروح نخدم، فهمت؟ 6 الصباح تلقاني حاكمه l'auto تاعي والطرقان ندلل. دوك السيمانة الجاية نعاود نرجع نخدم، غادي كاع ما تشوفنيش في ال live، لا تشوفني مرة في النهار. غادي تلقاني كي ندخل عشية ندخل هاك ميته. في الثالث تاع شهر تجيني شهريتي خويا. هذه هي الدنيا، c'est comme ça en France. en France ما كان لا بوك لا خوك لا عمك لا جدك. انا صح الوالد تاعي لاباس عليه الحمد لله، عنده لاباس عليه وما يرجع لي حتى حاجه، وعنده la retraite، franchement لاباس عليه la retraite تاعو ما شاء الله. بصح انا ما نقارعش حتى الوالد تاعي في عمره 70 سنة يعطيني انا دراهم، alors que راني في بلاد الخير، بلاد الخدمه، بلاد القفازه، بلاد اللي تقدر دير فيها دراهم. لا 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 لا، رضية، رضا، رضا، انا اول حاجة راني نفكر فيها الهجره، اما الزواج اسهل حاجه. الزواج ساهل اخويا، الزواج غدا ان شاء الله ندير صبعي هاك نتزوج، ومن ورا الزواج سيصرا حنبوكم. ها من متزوج راهم يخلصوا، راهم يعانوا سنين المعاناة حنبوكم. انا كي نسيب لي انا اللي باغياتو نروح نتزوج. في الوقت الحالي ما صبتوش، نجيب ورقة نروح انا وبنتي tranquille في حياتي في داري، بنتي تاكل كيما تشرب، تدخل كيما تشرب، عندها مفتاح تاع دارهم، تخرج تدخل. نجيب لها راجل انا لهنايا. اكتفيت بما يكفي. تهبلي الاخت، بصح ما نعرفكش. مرحبا بك حبيبتي، سلمك، شكرا حبيبتي. يعني انا بنتي شوفوا في حياتي عايشه حياتي طبيعية عاديه، بنتي تخرج تدخل، مفتاحها في دارهم، تحل فريكو. والله العظيم البنات، والله شاشة ماشي question راني نشكر في روحي ولا، قسما بالله jamais نقولها حطي، jamais نقول لبنتي حطي. شوف نجيب par exemple نجيب les fruits نقولها كولي à volonté، ما نعرفش كيفاش نقول بال يعني وروحي دي، نقولها غير روحي دي، روحي دي. jamais نقول بنتي مثلا حطي الماكلة ولا حطي هذه حتى نشوفها باللي دارت. كيما البارح كلات تقريب كيلو ونص تاع كيسموه، كيلو كلاتو تاع خوخ. ايام بعد قلت لها كليتي بزاف، c'est trop، بعد يوجعك، فهمتوا؟ يعني بنتي عايشه راحتها في دارهم، تخرج كيما تبغي، مفتاح تاع دارهم، خرجها، نديها نحوس بيها، نوكلها. مانيش باغية ندير نجيب راجل ويبدا مريت بالتجربه، فهمت؟ مرة فهمت ومريت بالتجربات مع الخطيب تاعي، كي شغل يبغي يزير على بنتي، كي شغل انا ما نديرونجيش كي يزير على بنتي، ولكن شي صوالح ما يعجبونيش، ما نكذبش عليكم. voilà، c'est pour ça مانيش باغي نغبن بنتي ولا ما تزوجت لحد الان على خاطر بنتي، ماشي على خاطري انا، باش نكبر بنتي. هذه هي، هاني جاوبتكم على السؤال parce que هبلوني بالسؤال تاع الزواج. ربي يسهل لك رؤوف ويعطيك ما تتمني وتلقاي الزوج المناسب لك ان شاء الله. ولا ما لقيتش معليش اخي، عادي، الامور طيبه، ما عنديش مشكله، كلشي بالمكتوب. كنزو سلام ma belle، coucou كنزو، ça va؟ ça va ma chérie؟ عزيز كي تزوجي عرضينا ناكلو الشوا. ما نديروش الشوا، نديرو الطعام. حنا شلفاوه نديرو الطعام ونديرو الزيتون ونديرو الحريره. والله لا توحشت البلاد، والله توحشت العروسات. دوك يجوا العروسات عالم، والله لا سعداتكم ما شاء الله. والله العظيم البلاد على بالكم كاين ربع صوالح ولا شابين في البلاد شاماله، كاين الصيف، العروسات، رمضان، العيد الكبير. هذا صوالح كاع غاية في البلاد. احسن حاجة في البلاد هذه هي، يعني عندكم الصوم مع la famille تاعكم مع والله العظيم شوف قد اللي تعيش، شوف قد اللي تعيش في فرنسا. pourtant انا عندي la famille تاعي هنايا، عندي كلشي، عندي خاوتي وكاع، صح غربه، راني في داري غير راسي وراس هذيك الفلوسه، كيما ma mère تقولي غير راسك وراس ديك الفلوسه مسكينه، غير راسي وراس بنتي. يعني في غربه، حتى لو عندي اهلي في غربه، اهلي انا خويا يجي يقعد لي كل يوم. انتوما لا، في البلاد هذا دخل عليك بنت خالتك، دخل عليك بنت عمتك، خارج عليك بنت خالك، خارج عليك بنت عمتك، ها صاحبتك، ها جيرانك، تحطر لي تحلي الباب تسيب الجيران. انايا نطل نضلي في قدام الباب 20 ساعة ما نلقاش جار، نلقى حاشاكم ذي المهبوله لهنا تحت اللي تدفل عليا وتقيس علينا البول من الفوق حاشاكم، ولا نلقى واحد التلمسانيه مسكينه نجمع معاها temps en temps، ça va ça va، والباقي ما نعرفهمش كاع، ما نعرفش جواريني. هذه حياة كما قالت لك، نعطيك زهري وما نعطيكش صبراي. انا اختي تروح تضرب في البلاد، ما نكذبش عليكم، تضرب ب5 شهر 6. انا بعث لك في الخاص صحة كامل سيد خخ كنتو غير يضحكوا على غاشي. واش هذو اللي في التريكو؟ شوف هذا قال لك لازم تاخذ العبرة اليوم، قال لك هذا اذا شفت غمض عيونك، قال لك هذا اذا سمعت حاجة دير هكا في وذنك اللي ما سمعتش، وقال لك هذا هذه حنايا normalement حنا الشعب الجزائري نتلخروا على هذا، فهمتوا؟ حنا الشعب الجزائري normalement نتلخروا على زوج، نركزوا على زوج، نركزوا على هذا كي نشوفوا حاجة نبلعوا عينينا باش من بعد نبلعوا فمنا ما نزيدوش نهضروا، parce que حنا الشعب الجزائري، العرب عامة فينا نوع من النفاق وفينا نوع من الهضرة تاع الناس بزاف. هذه surtout ركزوا على هذه. وانا اكره ما اكره في حياتي اللي يهضر على الناس، je déteste اللي يهضر على الناس. انا tu me verras jamais jamais، يقتلوا قدامي، يذبحوا قدامي، ما نهضرش. الا هضر لي واحد دخلت من خرجت من، ما نزيد ما نقص وما نديش ونجيب، jamais ديت وجيب. واه كي كنت صغيرة ما نكذبش، واه كي كنت صغيرة plus jeune. 16 17 سنه، كنا ندو نجيبو، كنا صغارات، سن المراهقه، ما نعرفوش. بصح درك والو والو، الحمد لله، ما كاينش اللي يسمع مني الشر. تاع هذيك الدخالات وخراجات وجيبي وهضرت في فلان ودرت فلانه وبين الصحابات والدبز، بين صحاباتي كانوا هكذا وقعدت فركتنا، صاي كل وحده راحت الله يسهل عليها. اوف، يعني هوايتك السياحة والسفر؟ نموت على السفر اخويا، نموت. المهم كي تزوجي الواحد يدير نعس في عين مران وكسري لنا الطعام بالرايب. الا ما نديروش غير نديرو الطعام بالرايب. انت قلتي بنتي نتزوج ماما؟ Non. قلتي لنا شفتو؟ لا normal، لا ما احنا في، لا ما نديروش، نديرو الطعام بالك نهار الحنة ولا ما على باليش انا، ما يديروا الطعام دوك عندي بزاف الطعام يديروا كيسمعوا نديروا الزيتون برقوق والشربه ولا الحريره ايا والبطيخ. بصح شوف شوف شوف، كاين اللي كيف تموت على الطعام تاع الموت، يا ربي تسمحني، نموت على الطعام تاع الموتات. نهار ما عنديش، اخر مرة رحت للجزائر ما عمتي ربي يرحمها، الله يرحمها ويوسع عليها، ايا وكنت حضرت في الموت، اي ناس ما عرفونيش بولا هي حتى من بعد ما رقولي هذه شكون هذه. ايا دخلت خدتهم الكوزينه، au bout d'un moment دخلت الكوزينه، خاطرش كي كانوا كم عارفين، شوف حنا شوية عندنا، حنا العرب عندنا شوية العقليه، كيموت واحد يجوا كاع يصدموا كاع ودوك الصوالح. انا ما نبغيش كيما هكا، نبغي النظام. المهم دخلنا كنا نظمو، كنت انا و ma mère كنا نظمو في النساء وكاع اللي يدخلوا كلشي، نظمناهم وجبدناها من الصندوق كلشي حطيناها، parce que ماتت في السبيطار ربي يرحمها. ايا حطيناها وكلشي، كنت انا و ma mère ووحده من بناتها وكلشي، ومن بعد بقينا ننظموا في النساء اللي يدخلوا يخرجوا يدخلوا يخرجوا. كاع النهار ما كليتش، ومن بعد هذيك غسلوها وكلشي ودفنوها. بصح حاجة اللي ما تعجبنيش في البلاد تاعنا، كي واحد يكونوا يغسلوا فيه كاع يجوا يوقفوا يبغوا يدخلوا. الميت عنده الحرمة تاعو هنايا، والله ما تشوفوا، والله ما تشوفوا. تدخل تشوفوا في الفريغو هذاك تاعو اللي يكون يحطوه فيه كيموت، من بعد كيغسلوه، une fois غسلوه يعاودوا يحطوه في الصندوق، يحلوا الصندوق. انا نقول لكم حاجه، يحلوا الصندوق، يحلوا الصندوق كاع يحلوه، ويجي توقف la police، توقف الشرطه، الشرطة والاهل والكاش امام ولا يجيبوا كاش واحد ولا، المهم يقراو عليه، اللي بغى يبكي عليه، اللي بغى يقرا عليه، بغى يترحم عليه، يشوفوه اخر وداع في الصندوق تاعو، ما تلمسوش. وتعاود الشرطة هي اللي تبلع قدامك، تبلع الصندوق، يشمعوه قدامنا باللصقه، يبلعوه بواحد اللصقه spéciale وكاع. كنت تشوفوا متامنوش عقولكم، يعني الله يعفو الله يستر، ان شاء الله نموتوا في بلاد مسلمة ان شاء الله يا ربي. تعرفوا يبلعوه يشمعوه غاية باللصقه داك الصندوق، ويعاودوا يطومبونوه بالاحمر، يديروا له الشمع الاحمر باش باللي الصندوق زعما ما فيه والو، فيه غير الميت. ايوا من بعد كيدفعوه للمطار، المطار فيه الثلاجة تاع الاموات، البرود encore، ومن البرود يعاودوا يدفعوه يروح الجزائر. شفتوا الميت، ميت هنا يفوت مراحل سمانه مسكين هو يطلق. المهم قلت لكم يا من بعد على الطعام، انا كليت الطعام بالعسل الحر، ما نبغيش عسل حبيبتي ولا حبيبي خويا ولا اختي. شو شكون اللي دار كدير commentaire؟ رضا الله. انا كليت الطعام بالعسل الحر، ما نبغيش، عندي العسل الحر ما نبغيهش. استنى واستنى استنى، وها دادي دادي الشعب الخزيري كريم الخضر، ça veut dire quoi؟ انت جزائري ولا من بلاصة واحدة اخرى نتايا؟ راني نشم، راني نشم، راني نشم، راني نشم. قلت لكم المهم قعدت كاع النهار ما فطرتش. هي قلت من بعد قلت لهم كاع النهار ما فطرتش، الليل ما كليت. قلت لهم رحت للكوزينه، قلت لهم راني جيعانه، عطوني الطعام تاع الموت، عطوني الطعام. بنتها كانت تبكي، بنت عمتي كانت تبكي ولا تضحك، مسكين الله يذكرها على خير، ولا تضحك. قلت لهم عطوني الطعام تاع الموت، حوجيني بغيت الطعام تاع الموت، عطوني، سربوا لي الطبسي، راني ميته بالشر، راني ميته بالشر، مصبح راني نقضي لكم، سربوا لي الطبسي. موت على الطعام تاع الموت، وين ما كان طعام تاع الموت لازم نروح ناكل. دلالة الموتات انا سموني، دلالة الخيام. Ma mère تقول لي دلالة الخيام، ام الخيام، وني يقولوا لي روحي روح نجري. رايحين نبلعوا فمنا ونغلقوا اذاننا كي لا نستطيع قطع اصابعنا كي نتمكن من التعليق على نوال. علقوا normal، بصح بالاشياء الجميله، بالاشياء الحسنه. شوف الكلمة الطيبة صدقه، في وجه اخيك صدقه. شوف انا كي تقولي كلمة طيبة تفرحوني، لما كي تفرحوني النفسية تاعي تطلع، نولي غاية، نولي مليحه، نحس روحي محبوبه. بصح هذوك اللي يدخلوا الانتقادات وكاع كي هالبال الغسال، انا عاجبني حالي خويا، راني باغي la taille رقيقه خويا، راني باغي روحي نكون fine، راني باغي روحي نكون رقيقه نحيفه، وعاجبني حالي وعجبتني عمري، معجبه بعمري عاجبه. مبهدله بروحي عجبتني عمري، ماني شابه عجبتني عمري. ربي هو اللي خلقني. حتى كنت جيت تتبدلني، ها الا انت تصنع، استغفر الله ربي، وتخلق وتقدر تصنع، صنع وحدك. يعني التنمر على خلق الله. صاي طبعوا عزيز، لو كان ما كانش الطعام واللحم في الموت، واحد ما يمشي في الجنازة تاعنا ويعزينا، واحد ما يسمع فينا. حوجي يمشوا على الطعام والموت. لا، ما نمشيش على الطعام انا، لا نضحك. ما نروحش للموت، تحوجي نروح الموتات. لا، نروح الموتات على famille، كل يموت واحد عندنا في la famille في البلاد واحد نروح. C'est obligé. او اليوم نشرب jus d'orange، ما نرقدش. يموت لنا واحد في la famille واحد نروح، ما نكذبش عليكم، بصح نروح الموت تاع هكا ما نعرفهمش، non، نحشم. قولوا لي جيتي ديري خالتي؟ même عرس ما نعرفهمش ما نمشيش، حرام حرام. نقول لكم حاجه، اللي ما يعرفكمش العرس وتروحوا، oui حرام. بوفاليون بوفاليون، ça veut dire quoi؟ حرام على بالكم ولا لا حرام؟ وهذه كلها صحابات الفاليزات، صحابات الفاليزات اللي فاليزه فاليزه كل يوم فاليزه كي تروحي العروسات. حرام المراة تبدل في البيوت الناس، حرام حرام حرام. ديك الفاليزات علاه؟ غير انا اللي ما نديش الفاليزه، jamais نروح avec une robe ونرجع avec une robe، ما نبدل ما نكسر راسي. كنت جيتي وقت كورونا تشبعي طعام كل يوم وتحاوجي، ربي يرحمها مساكين. لا كون غير ما داتهمش كورونا وما كناكلش الطعام اخويا. ربي يرحم جميع الاموات، امين يا رب. سلام ناس الجزائر. وعليكم السلام ناجدي حبيبتي، مرحبا بك اختي عزيزها. عجبتني عمري. باين بلي عجبتك عمرك من الاسم تاع ال page تاعك. علاه مالو الاسم تاع ال page تاعي؟ كي حطيت نينا، دوك نقول لك حاجه، كي حطيت نينا déjà، نينا déjà كلشي عيط لي نينا في الخدمه، كلشي عيط لي نينا، ما كاينش عيط لي نوال اول شيء. ونسا خوتي عيطوا لي نونو، بصح الاكثرية صحاباتي كلشي عيط لي نينا اول شيء. ثاني شيء، هذيك beautiful معناتها magnifique. انا مانيش magnifique خويا؟ علاه ما رانيش magnifique؟ ولا غير انت لك magnifique و antique. La princesse سيرين، سلام زينه، ça va؟ وعليكم السلام حبيبتي. سكتي، ما داروليش العمليه، قالوا لي روحي طبقي. سكتي سكتي يا حبيبتي، ها عطاوني، عاود عطاوني dossier واحد اخر. سكتي ma chérie، سكتي. قالك مازال. وين درت ال dossier يا حبيبتي؟ وين درتها؟ وين ال dossier؟ لا مش هذا. هذا هو. استناو دقيقة نجي ندير شوية زيت في التشكشوكه، تشكشوكاتي العزيزه. شكون اللي كيفي عندها الكوزينة محلولة على الاخرى؟ كوزينه avec la، عندي la cuisine avec كيسموه، عندي la cuisine américaine مع الصالون، ما نبغيش هكا. La princesse، الحمد لله، كي راكي غاية؟ ام نادر، سلام ام نادر حبيبتي، غاية الحمد لله، وانتي ça va؟ قلت لك ها مع عاودوا السنه، عاودوا عطاوني كيسموه، عاودوا عطاوني rendez-vous واحد اخر. فيها خيره، واه خاطش لا، خاطش الطبيبة ما صابتني والو، صابتني faible. قالت لا، قالت t'es pas prête. ها voilà ها voilà، دوك نوري لكم. Alors عاود عطاتني rendez-vous واحد اخر le 8 septembre à 11h30. ها voilà عاوداتولي، كم تشوفوا. ايا normalement rendez-vous تاعي تاع اليوم، ها voilà ها voilà، normalement اليوم تاع 9:30، le 16 6 2022 على 9:30. قالتي لا، قالتي راكي faible وراكي j'étais pas bien والله كي رحت الصباح. الله يسلمك حبيبه princesse، شكرا شكرا ma chérie، ربي يخليك حبيبتي، امين. سلام نينا. وعليكم السلام خويا. اختي بغيت نسولك، علاش بنت الجزائر ما كتبغوش بعدكم؟ ما كنبغوش بعضينا حبيبتي؟ شكون اللي قال لك ما كنبغوش بعضينا؟ لا لا الحبيبة ديالي، اجي نقول لك، انت مغربيه، مرحبا بناس المغرب. اول شيء راني ماشية للمغرب، نقول لك حاجه، بالك الاخرين ما كيبغوش بعضهم كيما تقولي انت يا الحبيبه. انا كنبغيهم كلهم، كنبانكلي لهم كلهم، كيدخلوا عندي كاع الباجات حبيبتي ونبانكلي لهم avec plaisir. اختي ما كشي شفتي وحده مسمومه؟ كاع الجزائريات مسمومات حبيباتي. انا نموت على بنات بلادي، نموت. وين ما يقولوا الجزائرية العلام اخضر واحمر وابيض نصوتي من la tour Eiffel. شتي la tour Eiffel الفوق نقز منها. وكل ما يقولوا مغربية نفس الشيء، حتى مغربيات نبغيكم اختي، ما عندي حتى اشكاليه. ماشي وحده زعما ماشي مليحه، زعما كاع البنات كيف كيف. لا حبيبتي، هاينه la princesse ماشي غير هذا نبانجلي لها normal. Alors ما بيني وبينها غير الخير والاحسان، صح نديرو كلاشات. حبيبتي نقول لك شيء، نقول لك حاجه، انا نفهمك تاع السوشيال ميديا. راك تقولي الجزائريات ما يبغوش بعضهم بعض. Ma chérie، راكي غالطه parce que ما راكيش في السوشيال ميديا. نهار اللي تدخلي انا نقدر نقول لك القايده غيتا مغربية ما كتبغيش ندى حاسي، وراه هي وياها في الشروعات، صح ولا ماشي صح؟ ندى حاسي حتى هي راهي مدخله القايده غيتا للحبس، وما كتبغيش نزار، ما كتبغيش فلان وفلتان. ولكن يا حبيبتي نشرح لك باللي السوشيال ميديا هذه هي، يعني هذيك تكلاشي ديك، ديك تكلاشي ديك، سموه le buzz تاع السوشيال ميديا. حبيباتي، ماشي ما نبغوش بعضينا بعض، راكي غالطه. دوك نقدر نقول لك القايده غيتا حتى هي ما تبغيش بنات بلادها. نقدر نقول لك شكون هي اسماء بيوتي ما تبغيش بنات بلادها. لا اختي، non. نقدر نقول لك كي سموه المتحول كي دابز مع ساري كول ما تبغيش بنات بلادها. نقدر نقول لك ساري كول كي تدابز مع الاخرى، مع مناده ومع فلان وفلتانه، ما تبغيش بنات. لا، انا نبغيهم كامل. انا تاني la princesse نبغيهم كالمغربيات كالجزائريات. حبيبتي ما عندي حتى اشكاليه. Ma chérie، مرحبا بك الحبيبه. مرحبا، السلام عليكم. وعليكم السلام اخي. La princesse سيري، الحمد لله حبيبتي، الحمد لله كي بخير. لا انا والله ما عندي حتى مشكل البنات. يلا غايتي تبتي لي مجموعة غادي نديرها لكم بعد خويا. انا كاع نبارطاجي normal البنات، والله ما عندي حتى مشكل. انا يبغوا يبارطاجوا لي صح، ما يبغوش يبارطاجوا لي معليش، ولكن ما كلمة ما تبغوش بعضكم بعض كي غلطه حبيبتي. الجزائرية بالك تشوفي الجزائرية بالك تقصف اختها الجزائريه، بس حكيتي لي في الشدة تلقاها، فهمتي؟ الجزائرية تقصف الجزائريه. انا بالله كلاشيت الجزائريات، oui بنات بلادي نكلاشيهم parce que ال système تاع السوشيال ميديا، ولكن نبغيهم نموت عليهم كاع كيما داروا، فهمتي حبيبتي؟ نينا وا ma chérie، حتى انتي ما تبع فيلم مغربي؟ Exactement، حتى انا نتبع المغاربة حبيبتي، واه متبعة كل شيء. شفتي؟ قال لك من لحيته بخر تبع كل شيء. ندى حاسين تبعها على الشعر اختي، هي وحريوده، حروده ولا حريوده ولا كيسموها، هي امي متها تبع بنتها، تبع نزار هذاك المريض، نتبعهم كاع كيما داروا قنانه هذاك، كلشي نتبعو. ها سموها السوشيال ميديا، شفتي؟ ما نتوما تبعونا كيما الجزائريين تبعوكم اختي، شفتي؟ بين الشعب والشعب كاين toujours محبه. اما حبيبتي انا ما ندخلش في الاخرين تاع حبيبتي كيسموها ناجدي، انا ما ندخلش في كيسموها في المشاكل تاع السياسة حبيبتي. ما عندي حتى مشكل مع المغاربه، و jamais ندخل عند المغاربة ونقول لهم ما تبغوش بعضكم بعض، parce que حنا الجزائريين تشوفينا كيما هكا حامين دابزو كاع، صح نموتوا على بعضنا بعض، نموتوا. انا ولاد بلادي كاع يقصفوني، بصح كاع يبارطاجوني، كاع يقصفوني وكاع يلايكوني. شفتي يا اختي système حبيبتي؟ كنت شوفي في ال groupe اللي عندي مخك يحبس داخل في سباستون. اخويا عزيز، ها ضحكي حبيبتي، قلت لك شتي، ها ما تغلطيش حبيبتي. قال لك العود اللي تحقر به يعني كالزينه. راهما شوفي المواقع التواصل الاجتماعي راهم كاع هاك، فلان هذيك حاسي، هذيك نادى حاسي كي راهي دايرة هكا مع القايده، هذيك تاني كلاش ولا خرو كاع باش تطلع، باش يطلعوا، باش تزيد تطلع، فهمتي؟ دير كيما هاك. انا تاني باش نطلع، باش نولي مشهور ونولي معروفه، لازم نكلاشي، ومن بعد نوال تكلاشيني، ومن بعد فلانه تكلاشيني، ومن بعد انا نكلاشيها، نجاوبوا على بعضنا بعض بالكلاشات باش نطلعوا ونبدو شايعات، نبدو معروفات. C'est système حبيبه. ولكن في الحب والمحبة والقلب نكلاشيها، بصح jamais نفوتها، نكلاشيها، نسبها في ال clash، نقولها كلشي في ال clash، كلشي نقول لها، نطيح لها كلشي. كي تولي في الصحي وقالوا لي داو لها page تاعها، قلت لهم ما نبغيش عليها مسكينه. Système حبيبه. عواد سموني ندخل في المسابقه، خاصني cadeau، الموت على كادويات. عواد شارما، عواد استنى، عواد انت تاع البارح دخلت عندي ولا كيما قالت لك وحده؟ احسن شكون اللي عنده ال groupe؟ شكون والله اللي عنده ال groupe؟ رضا عندك groupe؟ Exactement، الناس كاع يقصفوا ذا يقصف على جال الشهره. Exactement، الشهرة عندها ال prix تاعها خويا، الشهرة عندها الثمن تاعها من كل النواحي، من كل الجوانب، راكم عارفين بلا ما نقول لكم. لازم القصف، لازم شوية هضره، لازم شوية طير، لازم شوية تواغ، لازم شوية دير السينما، لازم شوية تبكي، لازم كل مرة وكيفاش. عزيزه لا لا، vive moi حميده، يا vive toi. حنا نمضغوا بعضنا بصح ما نصرطوش بعضنا. Exactement. انا وين ما كاينه بنت بلادي jamais غادي نفوتها، حتى ولا ما تبارطاجيليش، ما تيبانغليش، بصح ما نفوتهاش، نبغيش عليها. قلت له بصح زعما يدخلوا ليها جنسيات واحده اخرين، نحامي عليها direct، الف ساعه نحامي عليها. عواد انا تاع كل يوم عبتيها، نسيتيني؟ ما نسيتكش، بصح شاك تقولي المسابقه تاع نسا. عواد، ها انت راك راجل اخويا. عزيز، الشعب الجزائري يبغي الدبزه والتطياح والتكعرير كيما ريبيكا وجاد وهبي. Voilà، انا الشعب الجزائري كالشعب المغربي، الشعب كاع منافق. نهضر هضره، حتى انا وفيهم، الشعب كاع منافق. علاه؟ يبغوا جاد وهبي يشتكي، يشطح لهم، يدير لهم هاك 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 هاك، كاع يجيبهم الحال. كون انا نشطح دروك كاع يسبوني عادي. زيد الربوك هذا كاع العام يطيح، هذاك ريبيكا كاع العام يطيح عندهم عادي، دوك والفوه normal. بصح انا تغيظني غير ديك من نشوفها تقول لها هي طيح، تقول لهم الراجل داير، الراجل عامل، طيح طيح، من بعد وحده تكتب لها من تحت: نموت عليك. والله غير يغيظني عمري، على بالكم يغيظني حالي وتغيظني عمري، بصح ما نفوتهاش، ما نفوتهاش. ريبيكا راجل متحول مش متحول، ما نفوتهاش. بنت بلادي، قلت لكم وين كاينين علام خضر احمر ابيض، النجمه والهلال، النقز. Oui، عندي groupe. حميد، وراه ال groupe تاعك حميد؟ كادر، على السلامة، ça va؟ على السلامة، ça va؟ وش بيك؟ اي توانسة توانسة، شبيك اخي؟ Ça va وانت ça va؟ اي متى تهضروا على ديروا اي لك تونسي، علاه زيدوا ديك الاي؟ علاه يا توانسة؟ شبيكم؟ رضا الله، عندنا groupe راني نبارطاجي لك فيه. OK رضا، ربي يخليك، ميرسي خويا. من بعد دوك ندير لك، استنى شويه، ندير لك ال groupe تاعك épinglé لتحت. هيا انا عندي جروبات، كنت بغيت partager، partager في الجروبات تاعي، بارطاجو عندي. انا ما نديروش épinglé تحت، بصح عندي جروبات كبار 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 كبار. سكتو باك. عواد، ما تقوليش الشعب، ها وانتي حاسبه كاع خضرا حشيش حا وجاي. قولي مجموعه من الشباب، ماشي الشعب، ماشي الشعب كاع. لا لا لا، ماشي الشعب كاع، ماشي الشعب. من راك تقولي الشعب سما قاصده كاع؟ لا، ماشي كاع. عواد، بالك اخويا حوجي، حتى انت ومعانا. واه رتب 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 صاحبي، ما تقلقينيش. لا عاد تقلق. عواد، مالك؟ هني روحك، من رانيش عليك حوجي. Pourquoi tu te sens concerné حوجي؟ على تقصدها على روحك اخي؟ قلت حتى انا ومعاهم كاع، ما حنا كاع منافقين كاع. وين كان الراس لك حل منافق. كادر كادر، مانيش تونسي انا. تكتب بالتونسيه، انت مش تونسي؟ علاه اخويا تكتب بالتونسيه؟ عندي groupe بصح نسيته في البلاد. شاولا عندك groupe بصح نسيته في البلاد؟ كيفاش نسيته في البلاد اخويا؟ ما فهمتكش. عزيز، جاد وهبي وريبيكا يلحق حتى ل5 ملايين، وراه 10 ملايين، وما تلقاش كاع اغضباني، تلقى غير عشقته. واه بالتفاعل اخويا، شفت ولا ما شفتوش؟ ما فهمتش. بصح العالم علاه، بصح هذوك المخنثين علاه يطلعوا لهم les vues، يطلعوا même في انستغرام، وكاع مخلطين كاع تاع البلدان، كيما هذاك المتحول الجنسي صبحي هذاك المعروف اللبناني، بصح رجع عنده الانوثه، رجعت له، بصح قاعد راجل، يقعد راجل، الصوت راجل. هذوك علاه كاع مطلعينهم؟ العالم كله مطلعهم، والله ما فهمت علاه. كنا نتخنث، كيف انا نتخنث؟ ما نقدرش نتخنث. قولوا لي نتخنث ولا ما نتخنش؟ مانيش عليك، كاني على عزيز. صح، لا كاع حنا كاع كيف كيف، معليش. حميد، ها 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 ها، حك شكون نسى ال groupe في البلاد؟ حوجي كيفاش؟ بوجي، سلام عليكم. السلام، الزول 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 فلاك. رضا الله، ضمني الجروبات نتاوعك. صحه، OK، وراه ال groupe تاعك؟ عاود ديروا لي épinglé باش نحطوا لك. حميد. ها علامات ساعة عليها الناس تبغيهم. Oui، علامة تسعة خاطرش الناس تبغيهم. وا ما فهمتش على اختي خوتي، هو عنده ال vues، عنده 1 مليون، 2 مليون عليا، وانا عندي ال vues عندي غير 100 vues. Pourquoi؟ اش كاين؟ قولوا لي كي ندير نتخنث، راني باغي نتخنث. ما كاينش نسا يتخنثوا؟ حبوكم نولي خنيثه. استغفر الله العظيم، يا ربي تسمح لي. ربي يكتبها عليا. حواج، سكتوا سكتوا سكتوا، ربي يكتبها عليا. عزيز نينا قريب نلفت لها الهضرة باش نقولوا علاش تقلق، قريب تقولوا علاش تقود. انا تخرج كلمات الطيبه. Non، انا كي تهضر معايا، شوف خويا عزيز، تهضر معايا هضره شابه، نهضر معاك هضره شابه وموزونه، والله الله، بالادب والاحترام وبالتقدير والزين. اش فيك الحبيب؟ تجيبها ليا بهذيك تاع خشاوة الراس، خاطرش راسي خشين، غالب، جزائرية خويا، وهرانيه. ها ها ها، تحية مغنيه. مانيش وهرانيه خويا، شلفاويه خويا. شلف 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 حتى الصباح. واخا نديكم نطلعوا شوية برا، بات نطلعوا ما نلقى حد برا. ايه ايه الجمال ده؟ ايه الجمال ده؟ ايه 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 حبيبي، عايزه عروسه. شوفوا شوفوا، استنى نوري لكم شوية لتحت. إيه الناس راهي قسم بالله راهي بالكوبي. نتوما قاعدين غير تحسوا في الغاشي، تحسوا فيا غير انا، شا لبستي، شا ما لبستيش، وين رحتي، وين جيتي. انا نسكن لهيه، عطاوني سكنه لهيه، زعما بصح انا حضحك، عطاوني سكنه لهيه نروح تما. اش رايكم؟ اللي ما عجبوش الحال، شوفوا، اللي يدخل live تاعي ما عجبوش الحال، نشوفوا ننصحو يجي لهيه، يطلع كاع الفوق الفوق الفوق، عندك ال carré راه غير الطيارة مش بعيدة عليه، هي غير تم، ايوا يهبط فما ويقيس روحو علامه. فهمتوا؟ هيا منا كاين السكاني ولا يطلع في هذه في la grue. Bouger anglais help. انا ما نعرف لا help me لا help لا help je sais pas quoi. حميد، tu es d'où؟ Je suis de Paris. فين هادي؟ راني في داري خويا، je suis chez moi، je suis chez moi، راني في داري خويا، راني في داري. اباري صباري اباري باري وناس باري والجبد القدام. ها القبريات، شوفوا راهم في الطاقه. هذا وين شفتهم، استنى نزوم عليكم، استنى نزوم عليهم. بصح interdit، راني ندير؟ ها مين راهم قاعدين الشقراوات الزوينات. شوفوا الشقراوات، شوفوا شوفوا شوفوا، قاعدين مش كاع دينها في الغاشي. ناسين، السلام عليكم، الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك ناسين بن، ربي يخليك خويا، شكرا. شلف راه يتلف الماء ما ينشف. Moi je suis de Toulouse. حميد، مرحبا بك خويا. Moi je suis de Paris. راه عندنا سخانه. عواد هذه ال gris ما نسوقهاش، نسوق chargeur برك. Ça veut dire quoi chargeur؟ Ça veut dire quoi chargeur؟ خويا خدمت في كيما هذه ما يخافش لا يطيح. راسي راه يدور، نشوف فيها، راسي راه يدور. سكتو سكتو، قسم بالله لا راسي راه يدور. ريان، مرحبا، اهلا وسهلا. C'est quoi اوات؟ C'est quoi chargeur؟ C'est quoi chargeur؟ Ça veut dire quoi؟ Merci، OK. السلام عليكم. وعليكم السلام حميد، ربي يخليك خويا. عزيز، تسكني في الطابق الاول او الثاني باش ما تتعبيش في الطلعه؟ Non خويا، كانت عندنا سانسور كسرتها، مهبوله المريضة عقليا، غادي يرحلوني، غادي نمشي منا. دوك ما همش عرب، لا يخلعني. شو ولا هذا؟ تعرفوا شحال نخاف؟ نخاف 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 كاع النهار وانا نشوف غير القطوط اللي تحت يدوروا في ذيك الدار. كاين زوج قطوط، كاين واحد كحل وكاين واحد ابيض. لهنا شوف الكاميو وحشكم تاع الزبل، هم يخدموا دركم مساكين في السخانه. عواد chargeur اللي يرفد التراب الكبير، هذاك l'auto تاعك اللي رفدها بها ونهرب بها. Tu تهضر كي تقول chargeur، ال dépannage. عندي خويا صغير يخدم في ال dépannage، تاع يسوق واحد الكاميو كيدير تاع ال dépannage الكبير كاع، يخدم في ال société كبيرة كاع تاع ال dépannage تاع باري. شفت كي نطيح انا، كي نطيح en panne ما كسرش كاع راسي، نعيط لخويا يجي يديني direct. شكرا. راني ضربه المشطه في في الوسط تاع 1805، حي عليا. داك شراوي يدير لتحت خويا، راهو يقاري. Alors دوك ما همش عرب. Oui خويا، اهلا وسهلا بنا عندكم. بوشا، اهلا وسهلا اخي، مرحبا بك. وليد، قصدي ما همش عرب، حتى عسو العرب عسو الناس. Voilà exactement، ماشي عربية هي كاع، ما تشوفش فيا انا في الثقة، هي ما مش حاطاها معايا. انا تا ما حطش معاها خويا، غير راني في ال live، je m'en fiche. انا نشوفها تحت معريه روحها، والله ما نديها فيها كاع، مع الغاشي انا. وليد، كيف حوالك؟ الحمد لله، وانت كيف حوالك اخويا؟ لاباس؟ وين راه؟ اعطيني الاخر تاعك باش نديرك épingler، نو ندير rideau. خاطر شو يدخلوا ال moustique يدخل. ميمي، ماما، نمشيو نجيبو واش قلتي لي ولا لا؟ بصح راهي سخانه، تاكلي ال poulet في سخانه، الدجاج حار في سخانه. تبغى تاكل، قلت لك باغي ناكل الدجاج الحار، الدجاج الحار في السخانه. اوه خيتي، شوف، c'est quoi ça؟ اذا الله الخدمة تما كاينه. وا ça dépend ال diplôme اللي عندك خويا، ça dépend. وليد، لاباس؟ الحمد لله، الحمد لله، راك بخير خويا، الحمد لله. ça dépend شو عندك خويا، ça dépend ال diplôme اللي عندك يا العزيز. هذه la grue فيها الخدمه، ال bâtiment فيها الخدمه. شوفوا، نقول لكم بكل صراحه، ال bâtiment فيها الخدمه، la restauration فيها الخدمه. كاينه الخدمه، ولكن نقصت في هذا السنين توالا، نقصت. من قبل كانت الخدمة كاينه tellement، تروح يبروبوزو لك، تبغي هذه، تبغي هذه، تبغي هذه، تبغي هذه، تخدم كيما تبغي، دير stage، دير هذه، دير هذه. دروك لا، بلاصتك ديرها وسكولها، دير خورها واسكت، قبضها واسكت وبلع فمك. عزيز، شري لها la crème. عندي، كاين الفريغو راه معمر معمر، ال congélateur. محمد، واش راكي نينا؟ شنوي، ça va et toi؟ شنوي، كي راك غاية؟ est-ce que ما تدخل عندي انت ولا لا الشنوي؟ خاطرش تدخل عندي واحد سموه شنوي تاني كيما انت من وهران. اهلا وسهلا بالناس وهران. وليد، فهمي، ما قلتلكش انت تعسي. واه فهمت فهمت، زعما قلت لك كون عربي يعس، وهذيك ماشي عربية تعس. فهمتك يا وليد اخي، فهمت المقصود. ايه، ما تخافش اخويا. اواد واحد درك خسر في الهضرة وما شفتيش ولا شفتيه وغضيتي البصر؟ والله ما شفتو يا اخي، والله ما شفتو، ما شفتوش، اول مرة اختي. مرحبا بك محمد، دخل ودير abonner يا ناس وهران، مرحبا بكم. انا اول مرة ندخل هنا. مرحبا بك وليد. رشيد ألامة، رشيد ألامة، مرحبا بك رشيد. وين راكي في باريس؟ je suis dans 13e، je suis vers راني حد Kremlin Bicêtre وكاع تعرفها، Place d'Italie وكل شيء. شكون هذا يطيح في الهضره؟ استنى دوك نحوس عليه. شكون يطيح في الهضره؟ غايان، مرحبا، اهلا وسهلا غايان. رايان، غرايان، مرحبا بك خويا، ما شفتش ال message تاعك. شكون يطيح في الهضره؟ ما كاش. لا حميد، tu es d'où؟ Je suis de Paris. هذا راني نشوف les messages، استنى. هذا، استنى خلينا نشوف الفاتشه تاعو كي داير. استناو، تعرفوا كي تشوف كي داير هذا، وين شفتو؟ تا كنت تشوف كي داير راسك طالقو كيما هاك على الاخر. تعرف نقول لكم شو داير؟ كيما هاك داير، كيما داك اللي مريض في السبيطار، طالق روحو كيما هاك. la photo تاعو، لا يهديه، والله لا طالق روحو كيما ديك تاع اللي كيما هاك. راكم عاقلين؟ درت كيما هي مصوره روحك ما جاي تنمر عليا. اي هو طالق راسو كيما هاك، كنت مريض راه في السبيطار ولا حاط طالق روحو على ال canapé ولا مش عارف كاع. لا، طالق راسو. شد راسك غايه، شد راسك، ومن بعد تدخل هضر الهضرة ماشي مليحه. شد راسك غايه. عواد، ما كيش تهضري على مخفر تاع نوال؟ والله ماني نهضر عليها، خاطرش راهم يسينيالوني عواد، يسينيالو لي في ال page، ماشي مليح. محمد، ربي يبارك يبارك فيك، شكرا. عواد، راني قريب نحقق الشرط تاع فيسبوك. هيا وكي سينيالوني من بعد جا page تاعي مسينيال، يا دوك فيسبوك دوك يبعث لي وراه هاي. دوك استنى غير نحق، باقي لي غير شويه، نلحق، نزيد نلحق غاية يعاود يبعث لي بلي راني مسينياليه. يسينيالو بالعاني، يديروا بالعاني، راهم يسينيالو فينا كاع، راهم يديروا هكا. ها يقول لك الجزائر عندها النووي نينا. خويا النووي، يقول له شد النووي تاعك، ما عندي ما ندير بالنووي تاعك. النووي يقول له ديروا فأ وخدم به النووي تاعك. والله العظيم النووي، الجزائر عندها النووي، رانا عارفين بلي عندها النووي. نووي، انت اللي عندك نووي، حتى واحد ما عنده نووي. عندك التشحش القاعدين والحزيق وطز طز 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 طز، هذا ما عندك تقرص به. ايش عندك؟ يقرص بالحزيق ماشي نووي. ان شاء الله يكتب المكتوب ونجي عندك. حوجي شنو يجي عندي؟ لا، مش peux pas نخرك في الدار خويا، بالك برا نتلاقاو ما كاش مشكل، مادام في داري je peux pas خويا، اسمح لي. شريف، مرحبا، اهلا وسهلا اخي. رضا الله، مسير ورشة بناء والحمد لله، عندي الحرفة في مجال البناء. البناء إيه، غمض عينيك وروح برك. مصور كي شغل الميت، مصور كاره، باين عليه من كاره من ال quartier تاعو، داير كيما ها، باين ال quartier راه معذبة مسكين، ولا كاش واحد عذبات ويعشق فيها. هذاك صحاب اللي يعشقوا اللي ضارب كي الكراكات مخنزه. ايا والتيشيرت ما يقلعوش كاع النهار، خنز même يعرق يجي normal ما يدوش. ايا ويجي لدارهم وقت 12، استنى شي يجي 12 يفطر، يضرب الفلفله بالكسرة ويغمس يغمس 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 حتى يشبع، يغمس غير هاك ويضحك عليا انا، يتنمر عليا رقيقه. انا ما ناكلش، انا ما ناكلش، اللي بغا ولا اللي كره، انا ما نقدرش هكا نغمس يغمس. جدك تاع الكسره، جدك تاع الكسره، الفلفل هذا وقت الفلفله في البلاد كاع كيسموه كاع البيوت الجزائرية تلقاها دور غير بالفلفله، الصيف غير الفلفله والبطيخ، يضرب ذاك تاع البطيخ كيما هاك. اي من بعد شي يروح يدير، يروح يعاود يدخل يقيل في المقيل. يدير من هذوك صحاب اللي يديروا les écouteurs، les écouteurs، يدير كراعو كيما هاك فوق كرسي، طلع كراعو كيما هاك ولا ينطح كيما هاك، يدير مضربه في الارض. هذوك صحاب المضربه في الارض، يضرب لكم ضربه في الارض وساده فوق ال carrelage، ايوا ينطرح ويدير الكيتمان اللي بغا هنا ويقعد يدور في الفيسبوك. كش ما يلقى؟ يلقى نوال يتنمر عليها، يلقى كش وحده يطيح لهم، بعد يدخل les profils عند البنات. كي يدخل profil عند البنات شي يدير؟ يبقى يعشق في هذه ويزيد في هذه، يدي في ال numéro، تقول هذا كون عيط لك درك عمري بالخف تولي عمرو في 5 دقائق، 5 دقائق تولي عمرو. يتعرف بوحده في ذاك المقيل، عيط لها: وا وا عمري منا وا غاية نتعرف بك هاك، ما يعطيهاش كاع اسمو، كاع ما يعطيهاش اسمو. تلحق 3 4 ينوض يلقى مو مسكينه دارت قهوة بالمغيز ولا قهوة بمسمن، ولا يشرب داك الكاس تاع قهوة ويعاود يخرج. وين يروح؟ يروح للقهوة ولا يروح كاش بلاصة ولا عند صحابو، يقعد مجمع مجمع مجمع، تبالو جبد داك التليفون هذاك اللي كيف ما اللي بغى منا ومنا، ويقعد يميساج لهذيك البنت: وحبي والله غير راني باغي نتزوج، والله غير عاكي عجب. هذا هما خدمتهم. يعني انا غير c'est pas la peine تدخل عندي تقول لي الكلام اللي تقول فيه parce que ما يهمنيش. انا فطرت الفلفله اليوم. شفتي ام حنان؟ ها قلت لك، شوفوا كي تلحق عندنا وقت دبغوني بالفلفله في البلاد، كي نروح يدبغوني. هي حتى بنتي كي ولات تروح شي تقول لهم؟ كي الفلفله الفلفله كاع عندنا في البلاد ما شاء الله. انا ما انا والله غير نبغي الفلفله الفلفله وزيت الزيتون. بنتي كي كانت صغيرة اش كانت تقول لهم؟ تقول ما عطوني الكسرة في الفلفله، خاطر ولفت هاجرنا ندير لها الكسرة الكسرة كي تكون سخونة عندها كوشه، تكون الفلفله الاخرى سخونة مع الفلفله سخونه، ديرها لها هكاك سخونة في الكسرة مع الفلفله، تخلطهم لها تعطيهم لها ساندويتش. هذاك هو الساندويتش تاعنا، اعطيني كسره في الفلفله. دوك بنتي عيطوا لها كسره في الفلفله. donc هو مصحاب الكسرة في الفلفله، يضرب ديك القعدة ومن بعد ما يدخلش، استناو، ومن بعد يعاود يدير دوره لدارهم، استناو. كي يقول شوية المغرب يعاود يدير دوره، يقول اما اما اما، تقول له مو واه شا كاين مالك؟ اما كاش ما تبغي يجيب لك، كاين الخبزة ولا ما كاش؟ تقول له مو الا روح باباك جاب الخبز. يقولها صح انا رايحة اما. ايوا ويروح، راه برا يدلل برا يدلل برا يدلل برا يدلل، كي ديك المعزه المجربه اللي ظليت الاخر برا، اللي ظليت الاخر تظلي تدور برا، المعزه ديك اللي ظليت تاكل كواغط. وكاع عباكم معيز ياكلوا كواغط. ممكن سؤال؟ تفضل اخي. هو نهار العيد قط ما تلقايش في الشارع، نهار العيد السنة يدخلوا كاع للحم، اللحم والشحمي. راني جايتك للعيدانين على هذا لو يجي commenter لي. ايوا تصيبو تلقاه برا، يروح تحت كاش حيط، يروح يكحل على كاش جاره ولا كاش بنت كاش دار، ولا يقعد يكحل يكحل يكحل، ما يلقاهاش ديك البنت. كي يدير؟ يعاود يرجع ديك صاحبه الفيسبوك اللي تعرف عليها، يقعد يبعث لها يبعث لها يبعث لها حتى يخرجها من رحبه تاع سيدي ربي. الصباح يقول لها شابه وعجبتيني، مين تلحق 5 6 يقولها عمري عيني عمري واقع دقيقة عمري ذاك نعاود لك عمري عمري، وراه يهضر مع 1000 وحده. مين تلحق 8 9 يقولها عمري شاكي ديري؟ هي مسكينه على نيتها تقعد غير تجاوب عند بلا بصح تزوج بها. مين تلحق 12 وحده يقولها عمري قولي لي شاكي لابسه، اشتا هي la couleur؟ حمار خضار زراق، صح ولا ماشي صح؟ وين تجي في ال commentaire يجي commenter عليا لهنايا وهو zéro، هو ثقبه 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 كيما هاك تاع شي الثقبه الثقبه كيما هاك كيما تشرو نطلو منه normal. معزة الحرة ما تاكلش كواغط ولا لا؟ تاكل عادي، فيها الدواء، تاكل كواغط، ما تخلي الكواغط، ما تخلي السجور، ما تخلي التراب، ما تخلي الحجر. هو يظل يهايم كيما ديك المعزه، المعزه اللي طلقوها برا مسكينه ظل هايمه، والمعزه تنقز على بالكم في الكيفان، نقز من كاف الكاف الكاف الكاف، هو هكا كينقز مع البنات. ايوم بعد من يبغي يدخل فيسبوك يسيبني صاي، يقعد غير يتنمر عليا وهو داير كي كتشنقله تاع ولا كالبيدو داك تاع 5 لترات. شو البيدو تاع 5 لترات؟ داير كيما البيدو كي قدام تاع 5 لترات اللي نسقو منو الماء، نجيبو نعمرو فيه الماء. راكم ما نعرفش انا نعرفكم تغلطوني. سبحان الله في العيد. قطوطه انسحروا ما يبانوش، مانيش عارف كاع وين يروحوا. قطوطه مساكن يروحوا يقعدوا غير حدا اللحم. نهار يجي العيد الكبير بدا يقول اه عمري حنا ذبحنا خمسة كبواش، كذب العاني على البنات باش يقولوا عنده دراهم. تاع برا ماهيش حره، هاي صحة ولا ماني عارفه، ما ماهيش حره، تاع كيما المعزه تاع الشوارع. قال لك عزيز يعرفها في النهار، الصباح يتعرف عليها، وفي المقيل يقول لها ça va عمري، وفي الليل يقول لها واش راكي لابسه exactement. لا، الصباح يقول لها يتعرف عليها، عند الظهر يعاود يقول لها، يعاود يقول لها عمري عيني، يبدا غير يقول لها عمري، يدخل عليها عمري. في الليل يقول لها عمري قلبي، قولي لي شاكي لابسه، قولي لي حامبو، قولي لي شاكي. يطلق روحه يذبال يعسل، يطلق العسل. عمري واه راكي لابسه، والله لا عمري راني باغي كان باغي نتزوج بيك. تلقاهم غير هاك وضرب الكتماني، بغيت تلقاه ضرب الكتماني، بغو كيما كيهضر بشوية يعرف بلا يقولها شاكي لابسه. ايوا من بعد كي تجي انا لهنا تجي ديري les commentaires واش غادي تحزق حاش قاعدين صار مثلا العتروس واه وليت حزاق حاجاكم تشاش، قسما بالله تشاش. اذا اللي يحلف في البنات يقول لها قولي عمرك شكي لابسه، شحال يضحكوني. خاطر الناس راسي برا كنت نروح للبلاد نصيب la famille تاعي يهضروا مع الشاشه، يعني نقول لهم دبروا لي كاش numéro، تقولوا لي استنى دوك ندبروا لك. هاي كنقعد تما نقعد نوقت بال numéro. كنت نوقت على واحد الشيباني، غير واحد يقول لي نفليكسي لك، jamais كنت راجل فليكسي لي خويا، ما طيحتش بروحي، toujours نفليكسي 700 800 مليون روحي تشد لي كاع الشهر. هي تلقى يقول لي عمري نفليكسي لك هذاك الشيباني. واحد المرة عرفوني بواحد الشيباني قال لي تيميغري اسني نفليكسي لك تستاهلي، مسكين من الاخر. كنت نقول له جدي من عين دفله، الله يعطي له النو، الله يعطي له التبروري ان شاء الله اللي طيح عليه، الله يقرض له الضلع ان شاء الله. شوفي جبهتك راهي تبان كيما الطبسي، ولا اشرف هذيك هي، انت واحد منهم، دخل حلاب منهم. اللي فيه زيت الزيتون، حوجي فيا زيت الزيتون مزيان، فيا زيت الزيتون، الله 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 الله. لا لك الجبهة معليش خلقها الله. روح دخل عليها الساعة اللي يقول شكي لابسه كي داير احمر ولا اخضر ولا حال حالي. روح انت باين واحد منهم، روح على كاع ما حلبكش. اذا الله عمري ويعمر راسه ان شاء الله، يشق في راسه ان شاء الله، باللوحه ان شاء الله طيح عليه، ولا كاش بريكه طيح عليه من فوق السطح وراسي يتشقف ان شاء الله. parce que كاع يهضروا هاد الهضرة اللي خايبة هنا في راسها، كاع ما يديروش هكا. عمري شكي لابسه، عمري قولي لي حامبوك، قولي لي عمري، قولي شحال نبغيك. واحد كاع ما نعرفوش قال لي نعشق فيك، قال لي راني نبغيك والله العظيم. مرة présenta لي واحد تاع زواج زعما، والله ما نكذب عليكم، درت معاه مرة زوجي قال لي نبغيك، قلت له quoi؟ قال لي تما كي حاجة، قلت له quoi؟ تبغيني déjà؟ تبغيني jamais شتني تبغيني؟ c'est pas possible. والله لا العجب والله. عزيز يجي نهار يضرب صاروخ باش يولي واعر، يقعد يترجل ويلعبها بابلو اسكوبار. الله مش عارف غادي شي يضربوا انواع المهلوسات والمطروسات. وبعدين يجي لي انا لهنا يقعد يشكل عليا كاع هذا الزين وما تزوجتيش رشيد. ان شاء الله تزوج بيا رشيد، راك داير لي الاخر تاع الحكومة، داير البيري تاع الحكومة، تزوج بيا الحكومة. داوي طيح بيا واحد قال لي عندك الجبهة، غوز ما عندي الجبهة خويا، سموها المشطه تاع les immigrés تاع ميغريات، ها اللي قال لي عندك الجبهة، مشطه تاع ميغريات. شوفوا كحل piercing تاع ميغريات ثاني، شوف كحل على لالاك. كي نجي للبلاد نعطيك ال numéro تاعي وعيط لي قول لي عمري، من بعد نحط الرقم تاعك في الصفحة. عمري شكي لابسه، تبغي تعسل غير طالق روحو، تا كيطلق روحو تامنوا شعقوكم، طالق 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 ها كاع مع التالي، طالق كاع روحو، كاع طالق روحو ويعسل في روحو عند بالو بصح. انا بالله كاع ما نامنش هاد العفاسي هادوك قابلين كاع ما يتحلبوش فاكن قلبي والله ما ادري شكون يحلبهم هذا القلاريط كيما هكا، ماشي كاع حاشا اللي ما يستاهلش. هذا اللي يدخل عندي ينتقدني كاع قليط انا من عندي. شا قال لي عزيز ثاني حبشه تاع صاروخ؟ شنو هو حبشه تاع صاروخ؟ حبشه تاع صاروخ حياته فوتها غير في حكايات في التليفون مع مدامات. c'est quoi حبشه تاع صاروخ؟ ça veut dire quoi؟ ما فهمتش. واد انا باغي نزوج بيك بصح انت كبيرة عليا، انا ماشي cougar. انا قلت لكم انا ما نحكيش حياتي الشخصيه، ولكنني الزواج، انني لا اريد الزواج. انا قلت لكم مش نحب نتزوج. اخويا، شنو ندير بك؟ شنو ندير بك؟ شنو دير بيا؟ قال لك الزواج انجاز. انا عندي الزواج انه ليس انجاز. نزوج ما عندي ما ندير به، ما نزوج في الوقت الحالي حتى نلقى لي يعشق فيا. عواد عواد، انت ما تقولش انت تاع صحاب اللي راك تقول لها لو OK جاني، ماشي انت من صحاب اللي تقولها شاكي لابسه. وراهم الاخرين خرجوا. شحال من واحد في ال live؟ شحال من واحد؟ والله ما راني نشوف ال live، انا مش طالع عندي، ما على باليش شحال راكم من واحد يا جماعه. عواد، قولي شحال رانا من واحد. انا وقلت لك عواد، قلت لك انت خويا الصغير باغي يكون عزك. قلع قلعت la photo تاعك عواد، كنت ضارب la photo بالنواظر، c'est pour ça ما عرفتكش. قلت لك هادو حبشه تاع قريش. صح، يعرفوا غير الصاروخ تمني. خوتي، انا ما عرفتش كاع هذاك الصاروخ شوالا، حتى قال لي واحد في ال live، انا كاع خاطيني، قلت حلا في التليفون، انا jamais نحلبو وني 23. هيا الصحه، ما راهوش يبان لي ال live انايا، علاش؟ واش كاين؟ ميلي، tu fais quoi maman؟ Mélie، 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 tu fais quoi ma chérie؟ Hein؟ لا خاطيني، حنا ما نحلبوش عواد. اي صح، OK عواد، كش مشكل خويا. Bon، انا خليكم، روح روح، يوسف روح، روح، ما عنديش الوقت ليك ومانيش من المستوى تاعك باش نجاوب عليك. OK، انني لست من مستواك باش نجاوب عليك. اللي يقلك انا كي نجاوب عليك يقلك سكرتير، تفوت عند السكرتاريه تاعي، حتى تفوت عندك يسموه تاعي، تفوت عند زوج تاع les admins تاعي وعاد انا نجاوبك، خاطرش انا ما غاديش نجاوب عليك. انا خليكم، شوفوا غادي نوجد روحي، باغا نخرج. On sort Mélie، s'il te plaît maman؟ On sort ou pas؟ Oui. عواد، قلعت la photo parce que وحده راها امي، راني غير ندير لها، راهي تكومونتي ومانيش باغي نديرها parce que يرسلوها عندي صحابي في فيسبوك. يا صح، كاش grave. انا 29 في عيني حسات. شكرا، غادي نمشي، غادي نخرجوا. Alors عزيز، بنتك صغيرة راهي زعفانه، ما راهيش ترجع عليك، خاصها دجاج، اشري لها. Non، justement قلت لها نخرجوا on va chercher du poulet، mais درت العشاء، راني دايرة الدجاج ولا اخر، قلت لكم تشكتشوكه ولا اخر، قطعت فيها الزدر تاع الدجاج. Tu vas chercher tes pièces de poulet ou pas؟ Bah vas-y là, prépare-toi. Tu te prépares ma chérie، ma belle؟ هيا prépare-toi بنتي، وجدي روحك. ايش نخليكم دوك شوية نعاود لكم live، دوك ندير خرجه شابه نعاود لكم live. صح، بنت لي نروح نخرج نشري la crème، بنت لي على les glaces في راس. On va manger des glaces؟ Oui؟ Bah vas-y alors، prépare-toi maman. هيا بنتي توجد روحها، انا نوجد روحي. ايا واحد شوية هاك نعاود نديرو live، ندير التليفون يتشارجا. ايا bye bye، bisous، merci حبايبي، شكرا لكم et نحبكم بزاف بزاف، je vous aime et à tout à l'heure ان شاء الله. في الليل ديري ال live، دوك شوية هاك نعاود نديرو. اواد صحه، OK، سلامه. نعاود شوية هكا نعاود ندير live خاطر راني خارجه. Bisous، bye bye.